احنا راه بادين السي سعيد اصاحبي جي. حمزة بي كريسبيس. Happy New Year. T'aime à la furie. اللعابه قادرين يجيبوا 40 نقطة في ال retour. ما تلعبش في الزمامره بالجمهور، علاش؟ كارثة بالعامري الا راجع من السبيطار نلعبوا، مشات الهيبة ديال الرجاء، السمية اللي باقا تخلع في عباد الله، ديك ديال الرجاء وديال الوداد. هضر على فرقتك، ونعاود نقول راه المحمدي راه ماشي هي الوداد. ما يستاهلش ندويو على هذا الموضوع. كتعنب على les FAR. نعم، جمهور الوداد كيشجع les FAR. راه العام اللي فات تا هو ضربناه aller-retour، نهار ودخل الكره وحنا تنضربوا فيه، واخا نكونوا غنطيحوا لل cinquième division خويا نبيل غنربحوا هذا. اش غنقول عاوتاني؟ ما بان ليا والو. راه داك الشيء كيحشم اخويا نبيل. بحال شي واحد piscine غرق وطلع بوده ولا العرجون، التشكيلة مثاليه راسها. وحنا عندنا ما نخبيو اصاحبي، اش غنبداو نكذبوا على بعضياتنا اصاحبي؟ نبيل بشقو، يا سلام. سعيد فتاح، يا سلام. حمزة بوصوت، يا سلام. بودكاست في 90. انتهى الكلام. مرحبا بكم مشاهدينا ومشاهدي قناة كره في الحلقة 120 من بودكاست 90 مع حمزة برزوق، سعيد فتاح اول ضحايا المدونة، اشرف المجوج معكم دابا. وباش عرفتي اخويا حمزة بلا اشرف غتمشي لي الدار، باش عرفتي شكون اللي قال لك؟ ولو بعد حين فهمتيني، زعما انا ما مشاتش دابا نمشي من بعد. اخر مرة تقول لي انا راه غادي لداري، اخر ما بقاش نسمع هاد الجملة. هذاك التبقليه ديالكم زعما انتم مع وحدين واعر منكم. اشرف غتخليك تا تسالي انت ودي كلشي، فهمتي؟ واخا تبغي تحول الشيء الاخر للشيء الاخر، فهمتيني؟ غتخليها تتصفى لكم كاملين وديها لكم هادشي ميس تجمع لكم كلشي. اشرف الممتلكات ديالو خويا حمزة تقريبا تقدر بشي 7000 درهم الممتلكات ديالو، زعما من كلشي، فهمتي؟ وقال لك هو كاتبهم في سميت مو، فهمتي؟ هاد اشرف عرفتي اشرف عندهم مقاليع هاد اشرف. حكيمي فيها السمية نفس ال concept. اسمع حكيمي دارها وتا هو مشى كتبوا سعيد راه ما كاينش، راه عنده واحد 96 سعيد هو خايف عليه في المدونة، هيديوني اخويا حمزة يديوني. فين هو عيط ليه صاحبي؟ فين هو؟ ياك قراي دابا تقول لي الدار مشات، تقول لي صافي ها اجي دابا. قال لك حداكم الساكه كتاخذ من عنده داكشي. شو سير مشيت كيجي باش نعتها بالساكه، كيف نعتها بالساكه حتى هو دير يلاه احنا راه بادين السي سعيد اصاحبي جي وقطع علينا. واخويا حمزة ما كذبش عليك، انا ما تعطى لي ديال سعيد نقصوا لي شي 18 مليون من الشهري ديالو. اش بان لك؟ نضربوا نجيبوا نحيدوا لي شي 18 مليون. ماشي رجل هادي سعيد، يلاه كنت نقول لي سعيد خويا حمزة happy Christmas، فهمتيني؟ Happy New Year. New Year غالي سعيد انت كيطول. علاش اخويا العسران فيك ريحه كريستال ديال والله ريحه واعرة ديال والله لا بارفان واعرة والله العظيم. حنا نسد الباب شي بارفان صيفطت عليا بنتي قالت لي يا بابا je t'aime beaucoup، je t'aime à la forêt. والله هي الغابة ياك، la forêt هي الغابة، هي الغابة هي la folie، ولكن la forêt. كيفاش Happy Christmas؟ واش انا بنتك انت لي كنت Père Nicolas هو انا دخلت الانستغرام تيبان لي الكريس مصور في الثلج لي واحد العيبات. وانا عند خويا حمزة كاين اعياد الميلاد، كاين اعياد عندكم شحال كلشي افران نقول لهم يدوز لنا ال salaire ناس. والله شاعر حمزة زعما حمزة خويا فلوس اتي فيها تعطيك فلوس اتاي دابا. عيطي للعيون الدراري صافي اخر ماشي مشكل، وراك على بيديك اساعي صافي ماشي مشكل. توحش خويا حمزة والله الا بقات الوالدة بعدا هذاك الشيء هو اللي مزيان. ياك بقات مزيان الحمد لله. اللهم لك الحمد اخويا سعيد، الله يبارك الله يشافيها والله يزيد فرحتها، الله يزيد فرحتها ان شاء الله. شكرا للعشران oui، وشكرا لل staff médical اخويا نبيل كاملين تبارك مع الوالدة. clinique La Source ياك، ولكن حاجة وحده مصطفى الله يجازيه بخير، شكرا ديالو الله يجازيهم بخير. ولكن العشرين بغيت نقول لك واحد الحاجة وحده راه عارفها حمزة. سمحوا لي دابا واحد الدري تلاقى معايا قال لي فتح واش عرفتيني؟ ناري في clinique، كنا في معاك clinique. حمزه، عقلتي عليه ولا ما عقلتش عليه؟ ما عرفتش، مرفوعة اخويا سعيد. دويتو عليها شحال عرفتي. كانوا حمزة هضرنا عليها. زيد كمل في الدروج. في الدروج قال لي فتاح واش عرفتيني؟ قلت له خويا ما عرفتكش. قال لي انا ولد درب بن حليب، بن حليب خونا وانت راه خونا، ولكن كيفاش انا نعرفك؟ دابا هذا هو تيخليك تسطا وما بقاش تفكر شكون هو هذا، شكون هو هذا. تربت عليه. تفكر ملي قال لي لا راه ما عرفتش، يقول لي راه ولد بن حليب. واش اخويا حمزة؟ فايت تلاقيتي معاه تما؟ ما عمري شو. عمرك مشيتي عند بن حليب للدرب؟ لا، كنت نمشي عند عبد الصمد ايام انا donc معانا، donc ولكن نقدر نعقل عليه ولكن ما عرفتش. سعيد انا كنعرفك زعما من الناس اللي كيحتفلوا بالكريسماس. الشجرة فين هي الشجرة؟ انت ما عمري حتى عيد الميلاد ما تحتفلش به انا. لا bûche والو، تتشريش هذيك لا الحلوه؟ لا، ندير وليدات حليوات، فهمتي؟ والله حتى ذاك العام انا باقي عاقل في راس العام. ولا كتحتفل؟ دا لهم ثلاثة ديال الحلوات، والله الا باقي عاقل. لا، دابا تحتفل براس العام بالسنة الجديده. بالسنة ما الجديده. كيحتفلش لا. كريسماس لا. لا لا، هو كريسماس تيكي تاكا باس باس ماني. كريسماس يا سعيد، كريسماس ماشي. خاطر السبعة. طلع علينا. لا والله اخويا. ما تعرفش هادشي. لا. ما عنده معاه. لا، تيلوح ليا ما تعرفش هادشي. أتاي ما انا ليبي، فهمتيني؟ واحسن من كريسماس. ما oui. تعرفش راه هي احسن من كريسماس. يمشي يخلصك في اتاي. اتاي اتاي دابا اخو سعيد دابا. عجب ربي من ندوي معاه، قول لي راه غنصورو، قول لي حتى ديك الساعة مازال ما خلصتش في اتاي. اش قلت لك قبيل؟ قلت لك ولا لا، أنا ولكن عيط لي حمزة على قبل هذاك لا، الاتاي. ولكن حمزة عيط لي هو قال لي يا خويا فتاح فين ça va؟ قلت له ça va. قال لي انا بغيت نعطيك الامانة ديالك ديال الاتاي وهذه. قلت له ما كاينش مشكل اخويا حمزه، après. وما غنزيدلكش. ماشي مشكل، راك عارف راسي ناخذ. سفيان. هو دغيا نقص لي 70 درهم دغيا، فهمتيني؟ قال لي دير 20 درهم. انت ما تشربش اتاي يا سعيد. ما عنديش لا، مع جانا تحية لخونا سفيان. سفيان الله يعمرها. الله يعمرها دار، صيفط لنا اتاي. ولكن خويا سفيان قلنا exact le prix، فهمتيني؟ باش نعرف اش ندير. اجي دوزو واحد l'affaire في تاع عمر الزوق في الطوموبيل، في الخفا داك الشيء اجي مشى صافي. دغيا حوست عندي الكارطونه ولكن دورتها. راه حمزة هو اللي دورني في غبار، كنت نبيعو نهاري انا بالغبار. مول الحانوت اللي عندك. مول الحانوت. شحال كنت الحسي ديال الحانوت دابا، فهمت؟ الهري سميتو هاري. هاري هاري هاري. بوطير ولا هادي؟ لا، هاري هو اصلا juif، فهمت؟ ولا بريطانيا. Mais ظريف ود الناس. Marocain. نعم اخويا. Marocain. لحتي لي البنان. واش يهودي مغربي؟ يهودي مغربي، oui. طلعت الحلقة راه مساليه النار. شي دار السمق عنده في ودنيه ولا عنده في عقله السمق. ما تنسمعش يا حمزه. راني عارفك. والله ما تنسمع. عارفك على سمك، عارفك. عندي واحد الودن، تضحك انت تتبرك. واحد الطبل ديالهم مشى. حنا باش نقول لك حنا زعما حيت حنا صحابنا ما تجيش. لا بالعكس. سولنا اشرف قلنا راه عنده واحد القبوس راه كان غيمشي ليه مع لا والله المدونة. ما قبوس والله. لا، قلنا زعما راه غيمشي لك مع واحد الدري المدونة. صاحبي انس. راه مشى ليه. فهمتي؟ باقي ديالك. تفرجت معاه في الماتش، ما عرفت، كذبش عليك. Oui. وقلت لك تسمح لي اخا نبيل نقدر نتعطل شويه، ولكن ما تعطلش بزاف. وانس خونا بعدا، تحية لخونا انس اللي بغى شي حاجة في القريعه الدراري مشى. مرحبا به خويا انس، عنده شي حاجة واعرة العشرين. والمحل سميتو جينوفا باش تعرفوا. كان بيمو هذا ولا محل؟ لا، جينوفا، فهمتي؟ Italiano. Italiano italiano vero. القبوس باقي ديالك هادشي ديال المدونة راك عارف دغيا كيطير داكشي. قبوس دار فيه الخويا واحد المالينو، فهمتيني؟ حرم عليا. مرحبا الدراري، مرحبا اخويا كاكي، كي داير اخويا؟ الله يحفظك خويا نبيل، خويا حمزة. اول حاجة تنقولوا الله يجيب الشفاء للوالده. الله يحفظك، الله يسعدك. الله يخليها لك اخويا حمزة، وافتقدناك في هذيك الحلقة اللي فاتت. الله يجازيك. وراه قلنا العشران خويا اشرف، العشران نموتوا عليكم بزاف. حمزة برزوق اخويا، على سلامه الوالدة والوالدة اخويا، الله يزيد فرحتهم والله يشفيهم اخويا. تحياتي لك وتحية لسعيد خويا، تحية لاشرف، تحية للعشران، شكرا لكم، الله يجازيكم بخير. مرحبا العشران. Donc الحلقة ديال اليوم كتجي بعد الختام ال finish ديال الشطر الاول. الشطر الاول داز مزيان راسو داك الشطر الاول. واعر كاين المفاجات، mais كاين بزاف ديال الحوايج خصنا نهضروا عليهم. Oui واخا، تلعبوا ثلاثة ديال الماتشات اليوم. المحمدية خسرت مع بركان العادي زعما، c'est normal. واخا حاولوا يديروا لنا شوية suspense. ولكن خلاو اول البيت حاجة تبقى نبيل 78. هي برافو يا المحمدية، شي واخا تتخسروا في الاخر ديال الترتيب باش يديروا ماتشات مزيانين والله. ما عندهمش l'expérience كما قلتي وكاين بزاف ديال العوامل ما ساعدتش هذيك ال expérience اللي الفريق. كتخليهم يتشدوا هذوك les contres بحال اللي تمارك عليهم في البيت الاول ديال المليوي. انت بقيتي راه تضيع الماتش راسك contre كيف ما قلتي الرجاء، حتى الماتش الدقيقة contre 70 الرجاء وما داروا ماتش فوق. مزيان، فهمتيني؟ و contre بركان داروا ماتش ومع مزيان الوداد. ومع الوداد ولكن ربحوا الواك. راه سيطرة شبه محليه ديال بركان، لا من ال première mi-temps لا صراحة من زكروا ال mi-temps. بزاف. المليوي زكل شي سبعة. المليوي ديك ديال الراس اللي ما ضربهاش ال poteau، ضربها بحال ضربها بغا يخرجها. غاو انت دابا المحمدية خويا الدردوري دابا كما قال حمزة تدقات 78 مع هادي، علاش تشديتي بال contre؟ واش انت باغي تربح بركان؟ ما تشديتي في انت ما ربحتي حتى ماتش بغيتي تربح بركان، شدوت بال contre بحال هكاك. واش غدير؟ parfois كطمع parfois. لاني لا فهمتي. المهم شوف موازين القوى تختلف. بغينا ولا كرهنا بركان فرقه صحيحه، الشوا ديالها كلها صحاح. ها البركان شوف ها ال banc de touche ديالهم كي داير. حتى les FAR اليوم تا هما راسهم les FAR شوف أخويا ها حمزة، راه ال banc de touche ديالها اليوم. حتى الفرقة اللي بداو بها راه ماشي اليوم راه l'équipe 8 type. اللعابه ما كاينش. deuxième équipe. شوف حريمات 8. زحزوح بونتوش كلشي bon. 8 د اللعابه اللي جينا نحسبوهم اليوم ماشي هما هذوك اللي كيلعبوا. راه ما سالاش اخويا حمزة تشوف واحد l'équipe والراجا لعب قبيلة 3 ماتش في والراجا قبيلة سيمانه. والراجا قبيلة في banc de touche شكون اللي كاين؟ وفي ال terrain شكون اللي كاين؟ خلي banc de touche أخويا. هذاك تدوز شوف على حنا مزاجيين نهضروا على هذاك على البدائل اللي يقدروا يعاونوك. وشوف المهم غادي نهضروا على الماتشات ديال اليوم، الماتشات الاخرين، وغادي نهضروا على ال finish ديال الشطر الاول. وفتاح وحمزة برزوق عطاونا التشكيلة المثالية ديالهم في هذا الشطر الاول. حرك لي اخويا التشكيلة، حرك لي نحرك ديك tactique. التشكيلة انا فهمتي؟ واخا نسيتهم ولكن حمزة شوف حمزة راه كاتبه، راه انا هو نقول من عندك حمزة، هو نقول. نقول والله حتى غادي نجبد التشكيلة هما هادو ياك. هما هادو. يلا خلي لهم حتى دابا ولا حتى الآخر؟ لا بلاتي حتى الاخر يبقاو معنا العشرين. دابا كاع باش نطلعوا لهم ال moral هذوك اللعابه باش يبقاو مزيانين. هو كيفاش ال moral؟ لا شاف راسو في التشكيلة خاصو يبقى مزيان، يقدر يحيد فهمتي. علموه يقولوا لي. بركان كدوي على زعما فرقه ما يمكنش في المغرب دابا تكون شي فرقه تستاهل تكون بطل الخريف من غير بركان، زعما ما كاينش منافسه زعما صراحة. واخا les FAR مزيانين اليوم بينوا على انهم مزيانين deuxième équipe قدروا يربحوا تطوان في وسط تطوان، ولكن بركان صح كدوي على 36 نقطة، اقوى هجوم اقوى دفاع اللي بغيتي، اقوى banc de touche، اقوى اللي بغيتي، اقوى ال gradins، اقوى اللي بغيتي كلشي. donc العادي يمكن ما مولفينش كونوا صراحة اكثر. غريبة لان بركان تنافس على ال championnat، oui غريبة mais من حقهم بما انهم صحوا راسهم وخدموا في الوقيته فين فرق اخرين نعسوا يستاهلوا. oui ولكن هادشي يقدر يبين على قوة بركان، وكان في نفس الوقت كيبين على الضعف ديال الفرق اللي موالفين كيلعبوا على ال championnat. ما كاينش اخويا نبيل اسمح لي نقاطعك، ما كاينش ضعف الا كيما جينا نهضروا حتى الفراقي الصحاح اللي متعودين بحال الرجاء بحال الوداد بحال les FAR، ماشي بهذاك ال niveau ديال مازال les FAR نقدر نقول لك قراب شوية، واخا كاين واحد الفرق ديال النقاط. باش تشوف الوداد ولا الرجاء تيضيعوا واحد les matchs اللي ساهلين فهمتيني، اللي يقدر يقربهم من البركان. ولكن كما قلتي بركان تتبقى فرقه كبيرة، عندها les lignes كاملة متقاربة، la défense فرقه صحيحه فهمتي، المكونات ديال يعني عندها واحد الاستقرار مزيان، وزيادة على الاستقرار التقني عاوتاني مدرب تاقو فيه، عنده واحد ال projet العام الثاني ديالو، الموسم الثاني ديالو، زيادة على les conditions اللي كيترينيو فيهم هاد الناس، زيادة على les choix اللي عندهم كيف ما قال سعيد، ال banc de touche ديالهم، اللاعبين الاساسيين ديالهم، عاد باش تشوف le rendement ديالهم داخل الملعب. الناس ضربات كاع الخصوم المباشرة ديالها، جوج ديال كازا في تيرانو، يعني ما علاش غتستغرب من la position اللي فيها بركان دابا؟ اكيد على اننا ما مولفينش نشوفوا بعنا بركان كمرشح وحيد. Jusqu'à maintenant بركان راه مرشح وحيد. ما معاه حتى واحد. فهمتيني؟ حتى واحد. لانه داير une marge اللي ماشي سهلة ما بينه وما بين صاحب المركز الثاني. يعني دابا surtout اخويا حمزة بالمركز الثاني بيناتهم 9 points ياك je pense. واخا ال retour مع الوداد 12 نقطة، واخا ال retour ما غاديش يكون ساهل، يعني الفراقي غادي الرجاء 13 نقطة. هذه يعني نتفق مع سعيد لان ال retour في ال retour غادي يتقادوا، غادي يجيبوا لعابه، غادي خاص يبقاو في نفس le rythme، surtout l'état d'esprit اللي كيلعبوا به لعابه، la volonté كتشوفهم على انهم فرقه اكتسبات هذيك الشخصية ديال البطل حتى هي اللي كتمشي تربحها l'extérieur. نبي كيعطوك اشارات على انهم منافسين فوق العادة، عكس الفروق ديالك انت اللي كتقول يعني ما كاينش اشارات ديال اللقب. Par exemple اليوم انا كنظن على ان الرجاء خرجت ب 50% من المنافسة على اللقب، sauf miracle sauf accident. بركان تعثر، les FAR تعثر، الوداد حتى هي ما تدخلش مزيان، وانت تشد وانت تجيب 40 نقطة. واش هاد اللعابه قادرين يجيبوا 40 نقطة في ال retour ديال الرجاء؟ Par exemple حنا دابا حنا مشينا من بركان مشينا للرجاء. صعيب اخويا حمزة، لا بغيتي تنافس بركان واش تقدر تجيب 40 نقطة؟ ولكن شوف اخويا نبيل راه صعيب، راك ديتي بطوله ب 73 نقطة، 72 ونبيل، ولكن راه كاين بزاف ديال العوامل من غير ال niveau ديال الفراقي. شوف ال niveau اللي كنتي فيها سعيد اخويا، وشوف دابا اخويا حمزة نقاطعك، ال niveau اللي هضرنا على الرجاء مازال الوداد راه شوية دابا، اما الرجاء راه واخا ربحوا هاد deux matchs تشوف هاد ال niveau اللي تفرجتي فيه اليوم عاوتاني راه كاين بزاف ديال العوامل اللي ما تيخلوش الرجاء بغض النظر عن ال niveau ديالهم. راه حشومه الفراقي اللي عندك قويين في المغرب بحال الرجاء والوداد، واقوى دعم ديالهم هو الجمهور ديالهم، يلعبوا بلا جمهور. اسمح لي على حتى les conditions صراحة، اسمح لي واش غدير تتشوف الرجاء والوداد بلا جمهور. الوداد كون كان معاه الجمهور هذيك الماتش يربحوا، والرجاء كون كان الجمهور يقدروا يربحوا بغض النظر عن ال niveau ديالهم وداك الشيء. تنهضر بصراحة، الزمامره وقفت الجمهور. اسمح لي قالوا لك السلطات، تنهضروا بال logique، راه les conditions راه جديدة راك سعيد، ماكش باغي نجي قبل تتفرج في الماتش ديال الرجاء. وجديدة راك شتي المشكل اللي كان طرا في المحمدية ما بين. ولكن حمزة دابا حنا كندويو على كل حاله على حده. دابا بلاتي نبيل، ودابا الرجاء مع جديدة terrain ديال العبدي تنعرفوا كاملين، ما يجيش لجمهور الرجاء. متفق معاه. واش لعبنا فيه الرجاء وجديدة الجمهور بجوج وتيهز ال public وبك وتلعبوا les matchs، ماشي مشكل. دابا ولكن راه الجمهور ديال جديدة موقف سعيد. وعلاش ما يمشيش الجمهور ديال الرجاء؟ واش حل انك توقف؟ انا راني معاك اخويا سعيد، انا راه ما اسمح لي ما كرهتش انا نمشي بال public ديالي ونجيب 3 points من تما سعيد. ولا شنو بيدي انا كجمهور ديال الرجاء دابا اخويا سعيد، شنو بيدي ندير؟ ولكن اسمح لي فاش نشوف هاد les matchs والفراقي اللي مزيانين ماشي terrain وخارج على l'extérieur والفرقة ديال ال public الاخر هي اللي موقفين لها الماتش. علاش ما نديروش اخويا كاع الفراقي يلعبوا بلا جمهور هاد العام كاملين ونتهناو؟ دابا حنا نطرحوا تساؤل وما نبكيوش، حنا صرحاء، حنا كندويو دابا على خليك بركان. لا الناس شكون اللي خص ينافس بركان اولا بركان؟ شكون خصها تنافس؟ هذا هو السؤال، هذا هو الطرح الصحيح. بركان خصها تنافس الوداد والرجاء، ماشي الوداد والرجاء خصهم ينافسوا بركان و les FAR bien sûr. Oui دابا انت وداد والرجاء قلات الخدمة، ما كاينش ناس sérieux، ما كاينش وما كاينش وما كاينش، mais les conditions اللي كيلعبوا فيهم جوج فراقي هاد العام ولا ما متعودينش عليهم، راه des conditions خايبين، ما متعودينش عليهم. اسمح لي راه هاد الفراقي مشيتو لهم المسيرين ديالهم اليوم كتسير الرجاء والوداد. سمحوا لي كنهاجم حتى واحد وما عندي حتى شي مشكل مع شي واحد، mais رؤساء ضعاف لا الوداد لا الرجاء. وهادشي اللي دايت منا مؤخرا الرجاء بلا ما ندوي زعما داكشي دويل عليه بزاف ولا حامض بان عطاك هادشي الجمهور كما قلتي الداعم الاساسي والاول والقوي والتاريخي والاسطوري اللي هو الجمهور. الوداد ال Champions League مع النصيري كيقدر الجمهور كيقول لك حنا داخلين نربحوا الوداد زعما الرجاء la même chose، حيتي الجمهور ياك. وعلاش la priorité في جلب اللاعبين من بعد من période كبيرة من الخمسينات يمكن ولا في الستينات في كان اي لاعب كيحلم غتعيط للوداد الرجاء باش يجي يلعب كيبري مثلا في وجده ولا كيبري مع اليوم la priorité مابقاش وداد الرجاء. لا اليوم ما خصكش حتى ما باغيكش X Y، OK الوداد الراجا فلوس اللي بغيتي ما كان السبب. زعما اش بقى الوداد الراجا كسند؟ اش بقى لهم زعما؟ كاينش. انا ما كنحيدش المسؤولية على الناس اللي كيسيروا غالطين وناس ما هما اللي وصلوا للفرق، mais راه من واحد الجهة اخرى زعما كاع الضلوعه ديال الوداد الراجل اللي كانوا كيحاميو بهم محليا وفي l'Afrique هما الجمهور تحيدوا، مسيرين صحاح ما بقاوش جمهور. انت ولا 70% ديال الماتشات اللي كيلعبوهم اي سبه كما كانت بحال الوداد ما تلعبش في الزمامره بالجمهور. علاش؟ خارج بالقشور كيحلف راه ماشي انا ما تكونش لي ما تصدعش ليا راسي انا بالهضره اصلا صاحبي. او حتى الوداد ما غتلعبش ما يمشيش الجمهور ديال الوداد الزمامره. علاش؟ في عمرك شتي هادشي؟ علاش راه بغيتو تسطيوني؟ والزمامره شنو غيمشي الجمهور ديال الوداد غيدير في الزمامره؟ غيضرب مع جمهور الزمامره؟ واش تحمقونا صاحبي؟ ما عرفتش اخويا، ما عرفتش. وكان الجمهور اقسم بالله تيربحوا، استغفر الله العظيم، ولكن واحد النسبة مئوية كبيرة يربحوا. اليوم الرجاء تلعب تربح الرجاء ولا دير ماتش حسن، bien sûr جديدة دارت ماتش كبير وكل شيء. الفرق ما بقاوش في les conditions ديالو، ما بقاش. وراه هادو راه sont des compléments، هادشي اللي كتدوي فيه دابا انت خويا نبيل الصباح وخليتك تدوي شي الجمهور وال terrain وهادشي راه des compléments. هاد الفرق تتسيير. لا خلينا لا ما دويتش معاك على التسيير، ما دويتش معاك، لا ما دويتش معاك في العربي الزاولي، ما دويتش معاك على التسيير، دويت معاك على هاد لا انا جوج نقاط. انا ماشي كاع الجمهور، انا جمعت كلشي حمزة. كانوا اللعابه مزيانين اخويا نبيل، كانوا لعابه مزيانين اللي كيلبسوا دوك التونيات اخويا نبيل. انت ضعيف ماديا ما قادر تجيب لعابه. وراه الراجا راك دويتي عليها انت وعطيتي exemple بفمك نبيل في 2007 فاش وحلو راه حيدوا وطلعوا لعابه من junior la génération ديك الساعة. سعيد راه كان مع قبل منهم ديال اول حاجة، طلع اول حاجة مورا فاش دينا ال championnat في الوداد العقلتي في 2006، ومورا الماتش ديال فاش مورا الماتش ديال لويسي، هذيك هي la génération اللي حيدات ديال حسن الداودي ديال الشهيري ديال لا بقيتي عاقل، وجات موراها la génération ديال سعيد. لا لعبت مع دوك حمزة اللي قلتي دابا، عرفت وكملتي مع دوك اللي طلعوا. oui الوداد فاش كانت كتوحل حتى كتوحل كديرها وكتطلع génération ديالها. الوداد دات Champions League داتها بال produit ديال الواقع صاحبي، راه هذوك الكرتي وهذاك الشيء هذوك راه ما واخا جبتيهم من مدارس اخرى ولكن راه تفورماو عندك لعبوا عندك. جابوك بالعبيشه جابك وعلى العطوشيه صاحبي راه ديتي به حتى هو راه عندك، راه ديالك، بقدارين راه ديالك، الاصباحي رضا حسوني تا هو باقا ما كان في ال groupe ولكن ما كانش كيلعب. المهم كانوا الدراري كانوا هازين ال rythme في المجموعة، mais كدور كتلقى ولاد الفرقة. ودابا انت عندك ولاد الفرقة كيبريو في بلايص اخرى. par exemple عندك الزمراوي، انا كندوي على الزمراوي هو وخيري راه في la même génération. هادو كيداروا تخرجوا من الراجل النهار الاول. واش غتحمل هاد المكتب حتى هو تحمل المسؤولية ديال هاد جوج لعابه هادو اللي خرجوا هما اللي صرحوهم؟ ما بقاش. وراه كنتي هاد الفراقي هادو قبل ما تدوي على الجمهور ديالهم وتدوي على ال public ديالهم راه اللعابه ديالهم واعرين اخويا نبيل. وشكون اللي والجمهور هو اللي تيكزيجي لعابه واعرين، ماشي اي لعاب يجي يلبس هذاك ال tenue اخويا نبيل. ودابا انت كتشوف les choix ديالنا هما اللي دايرين لنا هاد الحالات هادو بحال هكا. علاش شكون اللي كيصحابك؟ راه مسير باغي يعطي الفلوس وباغي يعطي prime ديال مليون وجوج، وما كاينش لعابه اللي غياخذوهم هذوك الفلوس، ما كاينش اللي غيدير نتائج. ايوا l'académie ديالك ما كتخرجش لك لعابه اللي يقدروا يلعبوا في الراجا في هذا ال niveau. انت ما قادرش ماديا تحافظ على ركائز عطاوك champion العام اللي فات وكاس العرش، انت ماديا هذا موضوع اخر، هذا موضوع اخر. هادو كاملين اسباب خلاتك اليوم كتعيش هادشي. les choix الضعف ديال التركيبة البشرية ديال الوداد والرجاء هي اللي خلاتهم يكونوا في هاد المراكز ويكونوا في هاد وتشوف هاد عدم الاستقرار. مازال اخويا حمزة هضرتي على الوداد تقول لي شنو تقول لي مو خوينا ماشي مدرب؟ لا ماشي مدرب. فاش عطيتيه اللعابه ديال مليون دولار وديال هذاك الشيء راه كان عجب ليه اش كان كيدير بهم؟ واخا ما داش ما توفقش. في les titres بزاف مع سان داونز، ولكن راه خويا كان كيشد الاهلي، الوداد كتمحن معاه، كلشي كيخاف من سان داونز. وفي سان داونز عنده بزاف ديال النقائص اللي ما كاينش في الوداد، ما عندكش الجمهور، ما عندكش ضغط، هادو حوايج اللي كيعاونوك باش وتا سان داونز ولات اقل قوة من اللي مشى منها هاد السيادة مكونة. يعني هاد مكون هذا كون كان عنده les choix تا هو ديال اليندي وريبيرو وموضا وعنده وهذاك الشيء، ولا لقيتيها العملود، ولا لقيتيها العملود ولقيتي عطية الله وقدامهم جبران وجبتي لعابه مزيانين par exemple الساخي وقدامك الزمراوي. حنا كنحاولوا عندك حركاز، جبتي موطويل، تجيب شي attaquant مزيان، جبتي شي جوج، اش نقول لك، شي جوج اتاكونات في الجناب واعرين بحال هادو اللي عندك دابا، عندك الريحي، عندك الشاهد اللي عندك تنوع. لا ولا سمي تفرقع، جيب بلايلي ديك الساعة، جيب غيعاونك شي واحد puissant غيعاونك، عارفو غيجي غيعاونك، جيب بليلي، جيب الرمضان. انت اللي كان عندك فلوس، انت دابا داخل عندي يتمنى ك profil عنده فلوس ياك ولا لا؟ اسمع لي، انت الرمضان وجيب لي دابا انت هاد la situation اللي كدوي عليها اخويا نبيل، ها انت جاي ليها، انت تابعك compétition اللي كبيرة اخويا نبيل. واش انت دابا قول لي يا خويا سعيد، انا كندوي معاك انت يا كودادي، كتشوف فرقتك اخويا سعيد عندها حظوظ باش تمشي تجيب نقطة بهاد l'effectif هذا؟ خلي دابا حنا شوف، حيت دابا اخويا سعيد حنا كندو، حنا ما بغيناش باش ما يقولوش لك لا كتشوش على الفرقة، فهمتيني؟ لان فرقه دابا في compétition لاعبه البطولة وانت منافس ديالها، فهمتيني؟ ما غيتقبلوهاش مني نقولها انا اخويا سعيد، فهمتيني؟ ولاني انا من برا كتبان لي الوداد باقا ما واجداش لهذيك المنافسة، يعني كاملين اخويا حمزة، ولكن كاينين سمعنا انتدابات، يعني في هاد شهر 12، شهر 12 خصكم مو تصحح راسك، تصحح les choix ديالك. الماتش ديال الماتش الاخراني راه عطاك exemple ديال الوداد انهم ما عندهمش attaquant، كون كان attaquant كون كانوا خرجوا رابحين première étape شي جوج ولا ثلاثة. وعندك الزمراوي ديال الفرص، الوحيد اللي كاين. انا سعيد شنو تقول لي؟ كلشي كان ميت، مفيد ميت، بوشتا بحال يلاه طالع من ال junior. لا اسمح لي، كانوا مزيان، كان الزمراوي. دابا شوف في الصيف كنظن بان كان فشل كبير. شوف كاين شكون انتدابات وضروري، ودابا راه مشاو لك جوج لعابه، باقي نقدروا يمشيو لك شي ثلاثة اخرين ولا اربعة، ويجيو خمسة مازال، وغادي يجيو لعابه اخرين، ولكن خاصهم يجيبوا لعابه صحاح، ماشي وقعوا في نفس المشكل، عاود يجيب لعابه عاوتاني وما تلعبهمش، وقع في litige عاود دير نفس الخطا. دابا انا ما كرهتش، دابا الحمد لله فين جاب بن عبيشه عنده واحد الشوفه حتى هو يقدر يعاون. اللي كنتمنى خويا سعيد غير هو يا ربي كنتمنى زعما، لان الود في حاجة باقا 6 شهور زعما ولا اقل، يلا نحيدوا التصاور والله العظيم، زعما بنادم يجي ها ال budget اللي عندي، ها اللي نقدر عليه، وبارك علينا من هذيك. جبت 4 من هنا من فرنسا، وجبت واحد من البرازيل باش نبان بان راه فيك quantité، ولا حكا راه جبتهم من واش غدير معاهم؟ واش غدير معاهم؟ هما كيدوروا لنا مع صحاباتهم هنا، كل مرة رايح لنا. دابا حنا مابولين ليهم باش نجيبوا الاخبار، كنجي كنبغي نشوف شي story زعما راه شي خبر على لاعب ديال الوداد بيديرو، كنلقى كيبوس صاحبته. اش غندير انا دابا؟ اش غندير به؟ شوف هذيك الهضرة، شوف لا نبيل انا ما نتفقش معاك في هذاك الشيء، هذيك حياته الشخصية خويا نبيل، انت متفق؟ ما بقاش نقول عرفتك عيني في ال terrain يعطيني ال rendement ديالو على برا، يدير اللي بغى، يبوس مرته ولا راه هذا هو الشيء اللي بغى يقول نبيل دابا، هو فينا هو في ال terrain، هذا هو المشكل. ولكن اخويا نبيل سعيد انت صحيح personnel مع انت صحيح، عندك البكيه غتربح من كاس العالم الفلوس، جيب لعابه مزيان، راه كاين ضحك في ونقول لك نيشان كاينين لعابه تبارك الله، راه كيضحك في التوارقه، وكاين معاه وكاين بابا في جديدة، وكاين بابا في جديد، يلا نيشان. حنا كنقولوا حصريا نيشان، هما اللعابه. الا كنتي واعر باغي تصح الوداد، هما اللعابه. ما تهضروش على الهندوري والمهري ما تهضروش على الوداد دابا، تهضروا على الشملال والساهل كاملين. دابا الفراقي اللي عندنا في المغرب، surtout الوداد، الرجاء، les FAR، مازال les FAR راه عندها effectif بركان، عندها effectif. دابا تشوف الرجاء والوداد، مازال الوداد راه تنقولوا c'est normal، بدلوا 20 لعاب، فرقه كاملة تبدلات، بدينا تنشوفوا واحد التحسن شوية هادي، ومازال خاصهم الوقت، ديما خاصهم الخدمة تنقولوا. ولكن تشوف دابا بحال الرجاء عاوتاني اليوم راه تفرجنا، راه خويا سعيد راه كارثة. كارثة. نقول لك اللي كاين وتتفرج اخويا، نبقاو نتعاودوا. لا ديف راه هادشي اللي كاين اخويا، هادشي اللي كاين، وغنتعاودوا عاوتاني. نبقاو نتعاودوا. الراجا بعدا صافي، les choix ديالنا ضعاف، la gestion زيد على ال public ما كاينش، لا خصنا ندوي عاوتاني technique. la gestion ديالنا ديال الماتش كانت ضعيفة حتى هي، les choix offensifs ديالنا حتى هما كانوا ميتين. لا ادم ما عرفتش علاش كان صعب، شفتي هذاك الدري جريدة، هذاك الدري عذبوه مرة arrière droit مرة arrière gauche، دخلوا milieu. وعندك بالعامري واش شوف الا راجع من السبيطار لعبوا هذاك، الله يرحم والديه، السيروم ديالو لعبوا على حساب هذاك l'effectif اللي عندك، لعبوا بالسيروم ديالو وعلى حساب هذاك الشيء اللي دار فاش دخل، على حساب العلاقة ديالو مع علاقته بالكرة، فين دخلتي والذكاء ديالو. واحد الوقيته شتي هما صاحبي ولا هو تيقول لهم فين يطلبوا، واحد الوقيته هو راه غابر على الكره، هو غابر على الكره. وفين دخلتي زريده ال milieu شوية راه تحركات القضية بوتا. هذاك سمح لي، واش سمعتوا الفردوسي براسو، وسمعتوا الفيلم هذاك وفهمني الله يرحمك الوالدين. واسمح لي حشومه صاحبي اخويا سعيد، حشومه صاحبي. وسمعتوا باش نبقاو في بالعمري، وسمعتوا بالعمري شنو قال مورا الماتش؟ لا وكان هابط، والزملاء ديالنا الصحفيين تما صوروا، قال لهم بحال هكا، قال لهم تحملوا مسؤوليتكم. كيشوف الطاقم وهذا قال لهم تحملوا مسؤوليتكم، c'est normal بان ال message باين بانه كان السيد واجد، الا ما كانش واجد خليه في ال clinique ولا الدار. حرمتي راسك من milieu terrain، حرمتي راسك من milieu terrain مزيان صاحبي. هذيك النهار زريده الماتش اللي قبل، اسمح لي ولا احترم المنطق، اسمح لي وبدا بالمعمور يا صاحبي. فرقه ربحات خلي فرقه اللي ربحاتها صاحبي. اسمح لي نقاطع الماتش الاخراني اللي زريده فيه كان arrière droit يمكن واقيلا ولا مار، فين دخل ال milieu راه عطاك passe ديال البيت، يعني استفدتي منه. جيتي عاوتاني هذا الماتش لعبتي arrière gauche، وفين هو لبيب؟ ما كاينش بالعامري، حنا نقولوا بعد كاين بالعامري، كاين بالعامري. هذا كيلعب، هذا كيلعب، راك كيلعب بالسيروم ديالو دابا عندك هذاك اصاحبي. اسمح لي و prioritaire هذاك la doublure هي اللي خصها تخليها خفيفي تا هو راه موجود، علاش ما بديتيش به؟ ما عرفتش. وترى خرج نجاري في الدقيقة هذيك، وانت خاسر وخاصك باش تزيد attaque وباش تقلب باش تتعادل ولا شي حاجة. خرج attaque، خرج شي attaque. وعلاش دخلتي attaque؟ واش باش ما نتكاوش، باش يقدر يتزاد عليك بيه، وباش ما نتكاوش على مشي. راه عارف عندك دير les fautes، les fautes ديال الراجل دير les fautes بزاف، لا على راسي لا ديك با عمر ولا ما دير les fautes بزاف. علاش عبد الصادق خرج نجاري ودخل خفيفي؟ راه من حقه، يعني كان الثالث غير تقدر في اي لحظة يقدر تماركا عليك من واحد الناحية. oui mais كشخصية ديال الرجاء مشات الهيبة ديال الرجاء، la dignité ديال الرجاء، والهيبة ديال الرجاء انا ما كنقدرش نستحمل. واش الهيبة وديال الرجاء مناش الدراري، مناش نقول لك اللي كاين بقات السمية اللي باقا تتخلع في عباد الله، ديك ديال الرجاء وديال الوداد. اما اللعابه اللي كاينين لا لعابه لا رؤساء لا مكتب حتى حاجة ما تبقى فينا العارف، حتى حاجة ما عندها شي صله بالراجل. والله العلي العظيم. وحنا كنشوفوا اليوم باش نهضروا على هاد l'affaire حتى هي ما نقدروش ما نهضروش عليها ديال هادشي اللي قال ايت منا. والله ما عرفتش، قول لي يا خويا. ايت منا داز في راديو مارس قال لهم ما عرفتش، الناس كيسولوا على شنو دير في انتدابات، هو مشى لهم الراجل ما عرفتش انا ما فهمتش ما كيفاش مشى لهم الراجل، ما عرفتش. مشى كيدوي على الراجل وانت عندك فرق كيفاش les FAR acceptات على انها تسرق في ال championnat من عند الراجا. هذه ماشي هضره زعما ما عرفتش. انا شوف انا ما سمعتش اخويا نبيل، ولكن باش نعرف ك président عندك واحد الفرقة اللي كبيرة واي واحد يتمنى يشد الوداد. هضر على فرقتك، انا اللي كان شوف هضر على فرقتك، هضر على اللعابه ديالك جات معاك. انا اسمح لي نهضر في صراحة، لا فرق ابقى لي انا ما سمعتش الشيء اللي قلتي لي دابا باش يهضر على الراجا بعيد عليك، خليها بمشاكلها، المشاكل ديالها دبر راسها معاهم وانت تهضر عليهم. علاه هضر على فرق شنو اللي خاصك انت، شنو تابعك la Coupe du monde، تابعك بزاف ديال الحوايج، جيب لعابه سكت عباد الله بلعابه بالقاب جات معاك. راه قلتها واحد النهار شحال هادي ونعاود نقول راه المحمدية راه ماشي هي الوداد، راك تسير محمديه. ترى شو المحمدية اش تتعيش الاخ الوداد هادي الاخ ضربتي على المحمدية اش تتعيش. لا زعما راه قلتها اخويا حمزة شحال هادي راه قبل ما يجي فقر الطاقة كتعيش فقر الطاقة. راه قلت النبي راه قبل ما يجي راه قلت راه يجي مرحبا به، الا كان اول فرق مرحبا به، ولكن راه ماشي محمدي راه ماشي الوداد. اخويا نبيل ما دويش، انت عندك فرقه الله يرحمه موضوع فرد ما يستاهلش ندوي على هذا الموضوع هذا اخويا. انا تنقول بالنظرة ديال عيني، انا ما ندويش فيه. واخا تنشوف دابا الوداد الحمد لله راه Par rapport وكيشوف. Ça va à l'aise، فهمتي؟ ملي انا كرئيس ديال الوداد كنخرج من بعد واحد الشكاية حطاتها les FAR على قبل موكوينا حيت جاب حجره هو اللواء الحق عادي. وداروا شكاية وخرجتي انت يعني انت كت ما عرفتش كتسحر في les FAR زعما شريتي المعرفة على دار الوداد. كتعنب على les FAR زعما، ما عرفتش بغيت تشري إلا المعرفة. مصطلح ما عرفتش والله ما عرفتش. المهم شي حاجه، المهم انت ما عرفتش كتقول أنا les ما FAR عرفتش هادشي تا نتوما قلتي لي دابا، زوينين والله ما حنا شفتش هادشي والوداد والله. راه كيشجعوكم وجمهور الوداد راه كيشجعوكم هادشي و les FAR تصوروا عليك. اين عام هادي؟ ما عرفتش، انا ما عرفتش اين عام والله اين ما عام عرفتش. جمهور ما الوداد عرفتش كيشجع les FAR؟ ما عرفتش اخويا، راه محلين عينينا حدا دونور. قول يا اين عمرني عام. إلا فعلا. ما عرفتش اين عام انا ما ولا كان كيديرها هو، ما عرفتش. مشاو والله ما كان أخبار، حيدوا تيجي الشكاية شوية دابا. حيدوا الشكاية وتصوروا عليك، داروا لك بحال ديك ال plan ديال صافي ملي حضرتي الراس ومشيتي صافي يلاه حنا حيدنا. ماشي الوداد هذا صاحبي، حتى الوداد صاحبي راه بنادم كان كيجي يطل في الاول د العام كيلقى الوداد منافس على ال championnat كيهرب، والله ما ينافس معاك والله سميت العظيم. الوداد تتخلعك سميه مع النصير والله ما يتنافس معاك. السمية ديال واللي تنافسوا معاك وداو لك ال championnat السبوعه الفتح 2016، طنجه 2018، الرجاء 2020، من 3 سنين 3 سنين فهمتي، كتبان لك شي وحده كدير الوداد ال championnat كي دابا انت وليت اصاحبي كتمرق X و Y باش يحيدوك شكاية. ترى الوداد، ترى النصير راه كان رئيس ديال العصبة واللعابه ديالو كيمشيو لجنة الاخلاقيات. تيحكم كيمشيو عليهم كيدوزو هو. كيحكم عليهم وكيدي بهم championnat وكيخلصوا 20000 درهم و30000 درهم. لا كيقول لك علاش اصاحبي ما فهمتش انا والله ما فهمت وحق الله. أو. ما قاريش تحكيم. ما قاريش ولا اني كان بعقلو تبارك اللي كان كيقولوا زعما على لسانهم زعما تيقولوا لك زعما انه ناقص علم وهذاك الشيء باش ما يخونوناش les mots. زعما ماشي دكتوراه في ما عرفت شنو ولا ماشي رئيس. ماستر في انسان très sage ما كيعرف اش يدير، ما عمر العيب خرج من فمو، كان كيتهمو مصلحة فرقته. كيهمو ما تشوفوش les objectifs. بزاف والله ما كنتيش صراحة تشوف. وكيمشي les objectifs، ما كيمشيش للتخربيق والتصاور، objectif ويجيب لك لقب ويخرج يمشي كاع ما كتلقاه في ال terrain كاع. اي ما تشوف والله ما تلقاه في ال terrain بالله. قليل. وانا كنت في ال terrain نهار زعما داو وداد العصبة. وقد شي واحد ال match première mi-temps خرج بحالو كاع. صافي مشى. كيمشي كيخرج مشي ريح صافي، l'objectif وصل ليه، دا Champions League دا. حنا باقي كصحاب ليه بان باش الجمهور باقي واحد رئيس ديال الوداد وباقي الهدف ديالو هو يطلع populaire en ce moment في فيسبوك، تصور باغي يطلع سميتو في فيسبوك في recherche وحده هذيك العافية. كاين شي تفسير اخر؟ والله ما خويا ما كاين شي تفسير اخر بالله العظيم، عيش ما نفسر. ويقدر يوصل لهذاك الشيء بالانجازات ديالو ولا دارهم ولا خدم هذاك الطريق صعب شوية. قوة les choix ديالو وماشي من هبه ودبه يلبس التونيات ديال الفراقي ديال كازا. هادشي هو، ماشي من هبه ودب يجي يشد الفراقي ديال كازا. خاصهم عامل عامل معاك هادشي بزاف. كامل اخويا نبيل واصلين ليه ب la gestion ديالنا ب les choix ديالنا. اما باش Oui. تشكك في بطوله ديال الرجاء بزاف بدون عليه، خسارة بزاف عليه بدون خسارة ب 72 نقطة صاحبي. بزاف عليه. سير لينا بعدا شي وحده بعدا ملاوطه ولا شي حاجة ويلي يا صاحبي جمهور الوداد اصاحبي اللي جمهور واللي جمهور ب les pages وبالجمهور وبكل شيء، جمهور اللي من حقه الشدان ومن حقه يطلع عليك وما ما ما ما, ما مشاش في الطريق هذه، عمره ما قال لك لا راه الشرا ولا ما صافي. فرقه كانت صحيحه العام اللي فات oublie، علاش غنجيو نشكو حنايا؟ نتمناو. راه العام اللي فات تا هو ضربناه aller-retour اخويا نبيل فاش كان رئيس ديال فرقه اخرى، ومن نهار ودخل الكره وحنا تنضربوا فيها اخويا نبيل، وغنبقاو نضربوا فيها اخويا نبيل حتى يخرج من الكره. واو الوداد غايضربكم صراحة. انا باش نقول لك. لا دابا ما ضربونا. باش نقول لك اخويا نبيل انا عرفتك دابا يا حيت هو ما عندك ما دير بلاصة والله ما عندك باش نقول لك ما عندك ما دير، ولا اخويا راه نبيل على قبل هذاك راه ما تربحوناش، ما عمركم ما تربحونا. شي في المكونات ديال الوداد حتى شي واحد ما عنده معاه شي مشكل، واخا نكونوا غنطيحوا لل cinquième division اخويا نبيل غنربحوا هذاك. غير شكون هو حمزة؟ يعيش منه زعما. صعيب بهاد ال niveau اللي عندك دابا صعيب. انا قلتها لك ان شاء الله تا صعيب غنربحوكم بال juniors على قبل صعيب. les espoirs هذه نقدر نكون متفق معاك، تقدر تربحني في les espoirs اللي عندك دابا. واخ رجعوا للماتش تاع الدراري نمشيو دوينا على بركان والبوحمديه، حيت من الصباح وحنا ما تندويش على الماتش، ما هضرناش على الماتشات كاملين. oui فاهم هادشي راه كامل، هادشي راه ما فيهش الماتش، السياسة والجمهور ولا السياسة الشاشة تزعما على السياسة ديالهم باش غاديين. برافو عليك، برافو. ماتش تطوان les FAR كان ماتش داز فيه كره زعما الصراحة عجبني، كان فيه بيوت، انا عجبني. عجبك ماتش؟ انا عجبني ثلاثة ديال البيوت بجوج زوينين، بيد ديال الدرعي زوين، داك طوميسون عنده واحد الباكي اليوم جابها معاه، وكان les fautes ديال الباش، بيت ديال الباش حيدوه شتي، وتا البيت ديالهم واش الدراري واش البيت ديالهم كاين ولا ما كاين؟ ديال la faute ديال ميغري، ميغري ياك. حتى انا ما بانش ليا فيها خويا سعيد، الله يرحم لك الوالدين، برافو عليك، حتى انا احتراماتي ليهم ولكن انا ما فيهاش faute، ما بانت ليا ما فيهاش شوية. راه تا اينونغا ناض ما طالب لا faute لا والو، ناض لعب الكره. كاين le tacle، le tacle كاين، ولكن ما قاصش، ما قاص ليه ديك ال pied d'appui يا سعيد، ما بانش ليا، ما عرفتش، ما تيبينوش ديك شي حاجة اللي عمر تباطا واحد مورا واحد، اينونغا مورا النقاش بجوج من الطريقة كيطلعوا لها كيتباطا الثاني عاوتاني، و l'arbitre ما ديسيداش، و l'arbitre حداه زعما، l'arbitre حداه يعني ماشي بعيد، و l'arbitre ال central صاحبي تا هو. انا ما عرفتش، وبيت مهم زعما في الاخر ديال التعادل، وانا كنعيط على l'arbitre الا كانت المسافة عاوتاني بعيدة، ما انا كنشوف بان l'arbitre عنده رؤية واضحة، يعني يقدر يجزم واش كاين faute ولا ما كايناش، وكنقول لا اجي بلاتي راه كاينه شي حاجة، وتبقى تقلب على شي وحده هو ما باش الاحتكاك في التحكيم اخويا باقي. وانا وشي ديك l'hors-jeu، واخا hors-jeu الصراحة ديال تومي سونغ في البيت ديال باش حسب خصو يتحسب. برافو عليك، خصو يتحسب باش حتى les FAR نعطيهم حقهم، بيت واعر هذاك خصو يتحسب والله العظيم. ديال الباش كتشوفوا في اوروبا ديال جيرار هذوك البيوت ولومبارد، ولومبارد هما اللي تيضربوا هذوك. خويا خص شي قانون جديد حتى ديال طوميسون، الا كان شي بيت واعر حتى في الماتش ديال الراجل تحسب بيت ونص، فهمتي؟ حمزة في الماتش ديال الراجل تيبان لك هذاك ديال l'attaquant ديال الراجل القصير l'Africain صاخو، هذاك تتبان لك الدفعة كاينه شوية البينالتي ديال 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 كاين بينالتي اخويا سعيد، برافو ديال العراسي اللي قاصو في يدي، يعني لا هذيك مازال اخويا سعيد انت اللي كتبان قاص اليد، هي انا معاك، ولكن هي اليد هنا، هي اليد هنا وتا ديال صاخو واش غتصفرها ولا ما تصفرهاش، هي دفعه ما كتبان بحال هكا، فهمتي؟ هي دفعه، والبيت عاوتاني ديال الراجل يقول لك لا ترتاح، والبيت ديال الراجل اللي ماركا بن عمر تا هو كاين دير بالراسي normal، ولكن تبان لك في الاخر كاين هذيك الدفعة شوية ما عرفتش حتى هي. انا حطيت عليك يدي عادي ولا وفين حطيتي على يديك برافو، ولكن فين عاودوا بينوني بحال دورتيه واش فهمتيني؟ ما عرفتش علاش قلت لك مازال عندنا في التحكيم مازال ونرجعوا les FAR وتطوان. برافو les FAR نقدر 8 ديال اللعابه تقريبا اليوم، راه شحال من لعاب لا titulaire كيلعب، لعب الدراك اليوم ولعب بالحالي، ولعب ال banc de touche ديالها راه طوميسون، ولعب طوميسون، كان زعزوع، كان حريمات، كان ال banc de touche ديال les FAR milieu terrain، لعب نقاش في arrière gauche، الناجي ما كاينش، لعب الناجي ما لعبش، والطرف الاخر لعب بربعه ديال les centraux، لا حيدنا النقاش اللي كيلعبوا تا هو arrière central parfois. ولكن اخويا حمزة les FAR لا بقيتي عارف الصوابي وحبيب وانونغا والنقاش، ولكن في الاخر احسن حاجة عند les FAR تدخل لك les stars ديالها عرفتي يقلبوا لك الماتش اخويا حمزة، فين دخلتي حريم واخا هما جابوا التعادل وماركاو ثاني قبل ما يدخلوا les stars زعما الصراحة جابوا طوميسون، ولكن ديالهم تدخل حريمات وزحزوه او تتبان لك les FAR عاوتاني فاقت، ولا qualité تختلف عاوتاني والثقة، la qualité تختلف، وهذوك راه العناصر الخبرة وزايدين techniquement عاوتاني على الاخرين، هاد le temps de jeu ديالهم زايد اخويا، عندهم تنافسية سعيد oui ما داروا l'affaire باش لعابه les compétitifs كيلعبوا في مستوى كبير دابا مع Ligue des Champions، لعبوا مع الرجاء جوج ماتشات، لعبوا مع سان داونز، لعبوا مع نيما، شادين ال rythme، ولكن صعيب برافو سعيد، ولكن ال turnover شوية تيخلع، يمكن هو اللي كلف les FAR، يمكن هاد كان يقدر يكلف نتيجة، يكلف تعادل ولا خسران اليوم. لانه راه risque كبير خدا المدرب. عرفتي شنو هي؟ راه 8 اللعاب في نظركم حيدتي الصوابي راه من لا حسبنا بهم، لا حسبنا الخياطين اللي كان كيحبس وما بقاش تيحبس ولا منع به شي 7 8 oui 7 بحال هكا. ولكن حيد الصوابي، حريمات، زحزوح، الناجي، كارنيرو، بيا، الفحلي. واخا التدوير ديال اللعاب واش كيعني على ان فيلود ما حاطش ال championnat objectif، يعني انه كيحافظ على اللعابه باش يلعب الشامبيونز ليغ باش éviter les blessures. واش هذا message على انه ما لعبش على لانه شوف لا دابا تصور خسرتي اليوم تدرك ديال الماتش صحيح، ولكن خرج راسو المشاكل. ولكن لا اسمح لي يا سعيد، ولكن تدرك ديال les matchs اخويا حمزة. لعبتي فهاد السيمانة ولا des jours لعبتي واحد 3 ماتش اللي ماشي ساهلين نقولوا مثلا، c'est normal يقول ندور ال groupe. هو tant mieux لانك انت واقف على la forme ديال chaque joueur عندك اخويا نبيل. يعني راك انت حسيتي بان تومي سونغ en forme اليوم هي ويقدر يدير الفرق وبديتي به en pointe في الوقيته اللي كنتي كانوا les choix ديالك ديما كنتي كتبدا يا بالفحلي en pointe اللي ماشي ال poste ديالو يا بيا، ولا كنتي كدير زحزوح faux numéro 9 وكتلعبهم كتلعب ب deux excentrés لا بقيتي عاقل. oui الفحلي وحمودان. و je pense باللي l'effort ضيع بزاف تومي سونغ. تومي سونغ عنده بزاف ديال les qualités على انه وجد وذاك العام وجد. يمكن لا ما كانش يمكن لا ما كانش في الاول ديال العام مزيان ماشي en forme اخويا سعيد مازال ما بقاش. دابا راك ها الاشارات ديالو ها هو تومي سونغ، ولاني راه يمكن هاد الدقائق هادو اللي عطاهم المدرب راه غتنفعهم مستقبلا عاوتاني وغتعاون les FAR في les choix ديالها، غتصحح لها les choix ديالها. لعاب ملي كيولي compétitif وعنده temps de jeu وتدخلو contre الرجاء وكتدخلو contre les FAR كيولي option، كيولي كيعطيك تولي بحال ذاك العام اللي كيدخل كيقضي لك، كتدخل دياكيتا كيماركي، كتدخل توميسون كيماركي، ايغامان تيماركي، كيولي عليك البدائل يقدروا يعاونوك ماشي بدائل جالسين. هاد العام راه les attaquants ديال les FAR ناعسين، راه بيا ما تيماركيش. شكون اللي كيماركي؟ كيماركي زحزوح، كيماركي حريمات، حمودان، الفحلي. oui ومهم نسينا اللي غير هو اللي ما يؤخذ على المدرب هو متحفظ شوية في الدفاع. في الوقيته اللي كنا حنا كنشوفوا les FAR اكثر هجوميين، اكثر فريق اكثر هجومي، كيشد كره، كيعرف يخلق les espaces، كتشوف les lignes de passe، كتشوف داك la mobilité عنده في ال milieu terrain. ما دابا كتشوف de la puissance، كتشوف les FAR صحيحه شوية، فهمتيني، في l'engagement، في ال jeu de tête. في الوقت اللي كنتي كتشوف les FAR داك العام كتبني من اللور، عندهم واحد النقي، عندهم واحد النقي اللي هو مارور، فهمتيني بصح. oui ما بقيناش كنشوفوا هادشي. غير هي دفاعيا les FAR باقي تتاكل العصا من l'axe. مازال هو انت عندك اينونغا ماشي شي لا اينونغا لا حبيب، والصوابي راه دخل تا هو deuxième، الصوابي تا هو مدخلوش. حبيب ملي كتكون شي فرقه كتلعب jeu direct راه كيبان لك مزيان اخويا، وملي كيكون ال bloc ديال الجيش طايح راه كيبان لك مزيان. تيبان لك مزيان ملي تيكون تيبان لك مزيان، ولكن ملي تيكون ال bloc شوية avancé لا هو لا اينونغا راه بجوج كوارث وكيزيد فيه بزاف. والصوابي هذا العام ماشي en forme بما يكفي، ماشي داك الصوابي ديال العام اللي فات قبل la blessure، ماشي الصوابي ديال قبل من la blessure. المهم نسينا حتى الدراك حتى هو كان لاعب اليوم في الميديا. والبشره البشرة ما خصوش يبقى يجلس. هذه المدرب لا كان كيفهم، وفيلود راه عنده خبره كبيرة وتبارك الله، راه هذاك اللعاب surtout هذاك اللعاب اخويا نبي هذاك ما خصوش يجلس في ال milieu terrain ديال les FAR. باش مزيان دابا الصراحة جلس اللي بغيتي، و polyvalent يلعب لك arrière droit arrière gauche، يلعب لك milieu terrain زعما الصراحة. واخ شو الماتش ديال الرجاء، برافو جديدة، برافو زكريا عبوب، ماتش كبير زكريا عبوب 2-0 contre الرجاء ماشي سهلة، واخا match huis clos، match زعما الصراحة اللي جديدة كيستحقوا فيها نوبل. جديدة يستحقوا oui، باش ما نكذبوش. راه هذا الطريق ماشي طريقه نقول ما عرفتش كي نقول لك اخا نبيل، حتى ديك الاجواء ديال هذاك الماتش ما استاهلش يكون هذاك الماتش. نعم بارد. هضرنا قبيلة على الجمهور، قلت لك هذه ما راه تفرجتي première mi-temps ال rythme تنقول هادو غيبقاو بحال هكاك. لا في كانت عندك la possession، كانت عندك شوية la possession، ولكن عقيمة stérile، لا محاولات، ما كاين لا هجمة، ضربات من ال centre دخلوا بها برا من هنا ولا ما كان والو. كان اللي marquer غادي يربح، balle arrêtée but، كان اللي marquer في الماتش جديد اللي غادي marquer، اللي marquer غادي يربح. شفنا les déchets في les passes من الرجاء، شفنا بزاف ديال الحوايج. ما الرجاء شوف حنا ماشي نهضر على الرجاء بحال هكا باش نهاجمها، بالعكس راه الجمهور ديالها راه عارفه، راه كارثة اليوم في ال défense ديال الرجاء في les milieux. حارم دري زريد هضرنا عليه قبيلة، بلعبوا la gauche وعندك لعاب مزيان بالعامري سعيد اسمح لي، عندك خفيفي اللي مزيان لعب دير les matchs l'expérience حاطو بونتو شي بحال هذوك، وعندك عارف انت عندك problème في la défense حتى اللعاب هذوك واخا مواتين لعبهم والله تلعبهم بنادم يحزم ويطلع. اسمح لي انت حاطهم انت خاسر شي باش مدخلهم. تنشوف هذا الماتش اليوم ديال احتراماتي الجديدة داروا ماتش مزيان وكانوا يربحوا وستالوا وربحوا. اما الرجاء راه ماشي حتى كره من غير وحده ديال النجار يمكن ولا ما عرفت شحال جوج occasions، ما اسمح لي داكشي ضعيف milieu. راه نبقاو نعاودوا ديما، راه هادشي اللي كاين، نعاودوا الرجاء كدوي على كل ماتش كاين والو زعما ما نكذبوش. كان ربح contre المحمدية، داك الدري المعمور يبان مزيان اليوم عاوتاني ما بديتيش به، دخل كان مزيان تا دخل دار ماتش عاوتاني تا هو زوين، ما ça va المهم مزيان. غير هو باش نرجعوا للاكراهات الدراري، انت par exemple اليوم لاعب النجاري معاد نقولوا ما عندكش la doublure ديال النجاري ما كايناش. وفين لعب اخويا حمزة النجاري موعد؟ اسمح لي قاطعك، بدا بالمعموري حمزة لكتي لعب النجاري موعد ولا بالعامل ولا بخافي وخا يكونوا موعدين. الله يرحم لك انا معاك اخويا سعيد، انا شي على حساب هذاك راه كارثة اخويا في ال défense. le point اللي قلت لي دخل الصاد 2 متر كنديو واحد كواري راسو راس poteau، راه l'équilibre، راه l'équilibre بشاري قبيلة عليا باش ما نهضروش باش ما نكذبوا على عباد الله، هادشي راه باين. لكن نبداو نعطيو اللحو في الورد، لا الرجاء مزيانه ولا الوداد ولا les FAR ولا رانا نكذبوا على راسنا. هادشي اللي تفرجنا في ال niveau اللي لعبات به الرجاء اليوم مع جديدة جد متوسط. الله يرحم لك الوالدين اخويا حمزة، عاوتاني نخليك تسالي اخويا سعيد، انا بنتي لي غادي نتحمس وخليتك تسالي والله. يعني انا والله يا اخويا ما اقسم لك بالله اخويا نبي فين تعطلت جاي اخويا حمزة نقول شنو غادي نقول عاوتاني على الرجاء ولا هذا الماتش. هذاك الشيء اللي شفتي، هذاك الشيء اللي شفتي اخويا سعيد، عشان نقول عاوتاني ما بان لي والو، ما كاين علاش تهضر، ما كاين والو. واش بالك يا حمزة؟ واش نكذبوا على راسنا؟ انا ما غنختلف مع سعيد حتى شي حاجة في هادشي اللي قال، غير هو كنرجع ديما وتنقول اخويا الضعف اللي عندنا في التركيبة البشرية، عاد باش المشاكل اللي وقعت للفرقة، عدم الاستقرار التقني اللي عندنا اخويا نبيل، كثرة المدربين دابا دوزتي حتى 3 وداخل في الرابع، هذا تقريبا الرابع، داخل في الرابع، يعني ما عندكش vision claire، فهمتيني؟ ما عندكش اهداف، اشنو بغيتي، استراتيجي ديالك شنو هي، شنو عندك، شنو غت. انا اللي كيهمني اخويا نبيل ديما تنقولها لك، انا ما تيهمني غير ال terrain، ce qui se passe dans le terrain اخويا نبيل، هذاك الشيء لا يرتقي باللغة هذه اللي ولات جديدة دابا، وهاد المصطلحات الجديدة، راه داك الشيء كيحشم اخويا نبيل، كيحشم. شنو دير في ما زعما الصراحة le sens propre زعما، فهمتيني؟ كتكون كتفرج في فرقتك اللي عزيزه عليك اخويا نبيل، واحد الوقيته تتحشم. ولكن شنو غدير دابا؟ حنا ندويو بالعقل صافي، غوتنا تاعينا وفهمتي، ولكن دابا ندويو بالعقل صافي. دابا اللي العقل هو خصك تفك من هاد les choix اللي درتيهم لراسك اخويا نبيل. ما عندك فلوس دابا، حاب شوية، ما عندك فلوس، ما عندك موارد، ما عندك ما تبيع، متبوع ب la Ligue des Champions، يعني انت مقيد هذوك اللعابه في la liste عندك، يعني خصك تلعب بهم. غير عطوني دابا قول لي شي واحد دابا، انت بغيتي تمشي تجيب دابا يا غوارديولا، مشي تجيب مورينيو، ولا بغيتي تجيب احسن مدرب في الدنيا دابا يا خويا نبيل، اش غيقدر يخرج لك من groupe اللي فيه يلاه 9 10 مزيانين، 11 valables même pas، ولا مشى تا هز لك شي واحد فيهم رجليه، مشكل. وهادشي اللي شفنا، هادشي اللي شفنا اليوم، شفنا ادم ضعيف اليوم، شفنا ادم ضعيف اليوم، وشفنا المدرب مخليه بزاف. oui. ماشي واش مخليه حيتاش هو ما شافوش زعما راه ضعيف، راه مخليه حيتاش ما عنده والو ما تما. عندوش البديل. ولكن واخا مزيان دابا، هذا مزيان. شفتي النجاري ما عاطيهش، ما عندكش شكون اللي غتدخل، دخل شكون اللي غتدخل. غنبداو نجبدوا بالسميات، غنبداو نجرحوا في عباد الله عاوتاني. فهمني. فهمت milieu terrain عندك عريان، اضعف نسخه كنقول لك راه من نهار تزاديت نبيل. oui. راه ما تنزيدش أبود فيه. أبود أبود. راه ما تنزيدش فيه اخويا نبيل، راه يفكروني الرجاويين ياك خوتنا، بغيتهم الوداديين يقولوا لي انت راه كتخربق، راه كان واحد ال milieu ضعيف في الرجاء، حنا وداديين وعاقلين كان عليه. كبيري تما 6 6 و8. عمرني 6 و8. لا لا. جوج قاسم. ستاوات، اش جبدوا ستاوات، اش جبدوا. الله جبد. شكون؟ هشام مصباح، نزيدوا شنو؟ وترجع من ظلمي وانت يا غادي زكريا. وكان تفرجت فيهم زكريا عبوب، مسلوب، سعيد فتاح، داوودي. داودي، سفري. سفري، شكون بغيتي نجبد؟ زيد الراقي، كوكو. الراقي، كوكو، شاكير. مبيدي، شادلي، شاكير. شاكير، شكون شكون؟ اهولو. اهولو، oui. اول والله ما يوصلوا ل5% مكعاضي. لا دوي، رجع اللور، رجع ريندو. والحاج السلامي لعبوا milieu. ومصطفى خالد والحاج. وهذا الرياحي وعمر النجاري. milieu تيحنتك. وانت نسيتي هادشي، والحاج لعبوا نسيتي milieu الرياحي كتحنتك. ونسيتي النجاري ونسيتي مصطفى خالف ونسيتي هذوك بوحدهم، هذوك اساطير اخويا حمزة، هذوك بلا ما تهضر عليهم. واخا عطاني جمال السلامي جريندو. واخا هادو ماشي مشكل، حنا عطاني 6 داز زرك في ما كاينش. كاش كيش ماشي زرك، هكا ملي كان كيشدها كيتفتف بها بحال كيدير بوده وكيرجع اللي حداه، ماشي كيدور. عقلتي انت سعيد؟ لا ما كاينش. سعيد انت بقى جبدني انا، الله لا يرحم نجبدك الوالدين. الله يرحم صاحبي، انا الوالدين. كنجبدك. الله يرحم لك الوالدين. انا لا. انا كندوي على شوف. بورزوق، انا بورزوق سعيد راه كيشدو وكيدوروا بها بديربي 100,000. تولي الصالحي حفيظي. زعما عرفتي شنو؟ وسعيد والله ما عمرو خداها واقف. لا. ها هو تنقولها ليه. talon. ما تياخذهاش واقف. وكيدير talon حمزة. ديما تياخذها orienté. حمزة. ما عمرو خدا كره واقف. القصة الاولى talon. رجع دابا، رجع عند ويوطي ويمشي. رجع عند سعيد، ما كيبغي يخرج عندك، ما تيبغي يديكروشي عندك. شوف la réception ديالو واش عمرو خداها واقف. وكي orienter عنده كيجيب لهنا لهنا. ولكن خويا حمزة لا، عاوتاني راه كي دايرة والضربة كي دايرة. ولكن حتى ديك لا ما تلوحوا لي، بقاو ديروا لي داكشي. والله العظيم. لا نساوني انا نقول لك اللي كاين، عرفتي اللعابه اللي كانوا معاك، اللعابه اللي كانوا معاك راه قبل ما يعطيها لك تيهضر معاك اخويا نبيل، راه كانت تلقى موراك جري ندوز. يلا واخا مزيان، دابا بودا تهضر معاه يديرها مزيان، الا هضرتي مع بودا. اش من يهضر معاه؟ راه سعيد تخربق عليا. راه ما تيسكاني ما تيدير والو. تخربق عليا تقول لك يهضر معاك. تيلعب بحال هكا، تيلعب بحال هكا، تيلعب بحال من الصغر اخويا نبيل. jeu de tête عنده ضعيف في ال marquage، هو اللي كيتحمل المسؤولية ديال البيت الاول في ال marquage. طلع فوق منه. طالع من الماء. راه شدو شي واحد. بحال شي واحد piscine غرق وطلع وعاود هبط، راه بحال هكا كبير، راه حشومه صاحبي، راه شوف. دو معايا على شوا. حنا تنقولوا هذا الشيء. بولكسو تا هو ميت لك، هو معصب. غادو تيلعب معصب، بالك تياخذ في الصفرات، بالك تياخذ في الصفرات. وشدوا اليوم هذاك l'excentré gauche اللي لعب حدا اليوم انا دار فيه غزاوه. راه بالعامري، راه بالعامري يدخل مع مضيع كورة ويكون حدا اربعة، عاد وقيته شدو ما لقاش معاه من بيض، خرجت لي touche بوحدها. اللعيبة ديالو بغا خرجتها ل touche، قال لي تيقول لي سير، قال لي طلب تمايا، قال لي زيد قدام ولا تيوريهم هما فين يطلبوا. فهمني انا باش نبين لك راه بنادم لعابه واقف واحد مورا الاخر وبنادم متكلخ. شنو انا بنادم متكلخ، حتى ligne de passe ما محلولة حتى شي حاجة، والو. او la réaction ماشي تكلخ، ولكن اخا نبيل ما كايناش. نبيل دابا اللي يهمك هو رده الفعل اصاحبي، انت خاسر يعني، انت خصك تشد الدفاع، تخنقها تمايا، تكونسيرفي، تلقى حلول، ما لقيتيش حلول ب un jeu direct تنوع، تهبط تربح deuxième ballon. عندك problème في défense، عندك حمزة عندك problème في ال défense، الرجاء عندها problème في défense. اليوم راه شتي داك ال défense راه ما عندهم لا timing، ما عندهم راه احتراماتي لخويا العراسي وخويا، راه ماشي نهاجمكم غنقولها لكم من هنا، ولكن راه حشومه بهذاك ال niveau تلعبوا في الرجاء صافي. واخا واحد السؤال للامانة، نتوما ما نسوكوش كمحللين ولا كناس كتهضروا في الكره، غا كلاعبين دزتو من هاد les expériences مع الفرق اللي لعبتو فيهم، للامانة شنو اللي كيخلي اللعاب يوصل لهاد الحالة هادي؟ شنو هي الحاجة اللي كتخلي بزاف اللاعب؟ ديال الحوايج. لا عطيني، كاينه حاجة. اول حاجة اللي باش كتبقى نقول اول تشتتنا. حاجة باش ما نضروش، باش ما واش نتكوش الفلوس؟ على اللاعب بالعاب. واش الفلوس؟ لا، من غير واش- الفلوس، هي الفرقة فاش تكونش دايرة. شنو هي هاد المدايره؟ لا لا لا، شرح لي المدايره، شنو مدايره؟ الفرقة فلوس؟ ما دايراش، ما دايراش العاقه. واسمع، من غير العاقه ما تكونش les résultats، ما تكونش المشاكل، راه بنادم تيدخلوا الشك. غنقول لك اللي كاين شي دابا كون كانت شكون اللي كيدير النتائج السعيدة؟ راه اللعابة هما اللي تيديروا النتائج. دابا هاد النتائج كون كانت عند الرجاء دابا راه ما تهضرش على العراس. واش النتائج كيطيحوا من السما على هاد اللعابه هادو؟ ترى هما اللي تيديروهم، ترى خصك تخدم عليهم. هما اللي تيديروهم، واخا هما ولكن مثلا- ما قادينش يديروهم. هما ربحوا المحمدي ب 3-0، علاش ما موتيفيهمش ويديروا انطلاقة؟ علاش؟ ربح علاش جوج عشرين ربحتي يديروها؟ تواركه، ربحتي ربحتي deux matchs. تواركه صح من تواركة، المحمدي. صح. deux matchs. ماشي شي عاوتاني. ولكن راه ربحتيهم بلا اقناع. oui. Oui. ما دير باش ما نكذبوش على راسنا، راه تواركه كون دات راسها في الماتش راه ما تربحهاش. تواركه ما هبطتش ال rythme مورا. عجلها الجمهور. دخلوا راه حقروا الرجاء بهاد الصفة، حقروا الرجاء. الجمهور عجلهم. تواركه حقروا الرجاء. هبطوا شافوا la garde. الجمهور مشى، هبطوا la garde، هبطوا la garde. هبطوا la garde. هبطوا la garde. محمديه ربحتيها، oui ربحتيها، ولكن محمديه دخلوا تقول لك جوج بيوت، اكون ماركو دوك جوج بيوت تلقى مشكل تقلب على التعادل وتقلب على عنده الحق، عنده الحق. نقول لك اللي كاين اليوم مع جديد راه واحد راه poteau خاوي. كلشي. راه انا ما كنتش معاكم فيها، راه poteau خاوي هذيك. اليوم مع جلسه جديدة. على هذاك وطلعات عاد اليوم ديال مع برا جديدة. واخا فيها hors-jeu. اليوم مع جديدة اخويا حمزة راه ما كانش l'occasion بعضياتهم بزاف، وراه كانوا يماركيو عليك mais ما مرة ما جوج. جديدة، mais جديدة لعبات احسن منك la deuxième oui. mi-temps خويا oui. سعيد. بزاف جيرا مزيان عبوب. برافو عليك أخويا. جيرا البيت. لا باش ما نكذبوش، voilà. علاش نقول هاد الهضرة انا؟ ماركا أنا عليك. الهضرة راه ما تنهاجمش الراجل، تشوف عيني وتشوف الجمهور. ماركا عليك، ماركا عليك في الدقيقة الله الاخرى. يرحم كان الوالدين. يزيد، كان يخرج بثلاثة. sur coup de pied arrêté. انت جيتي انت مورا عبد la الصادق، deuxième mi-temps. جيتي وخرجت شي نجار ودخلت شي خفيف، ما عرفتش كيفاش يتبارك عليك عاوتاني. بصح بصح. وبخفيف ما تكذبوش وكانت تمارك. شوف، ماركا باين. واش دخل لك هو في الاخر؟ اولا بحال جديد هي اللي كتقلب الثالث، واحد مخرج النجار مدخل خفيف وهو مدخلك الهنوري. انا راه جاي كيخلع فيك عاوتاني. دخل كان واخا دخل كان الصاد دخل احسن منه. هنودي. الصاد دخل. الصاد دخل احسن منه. الهنودي ماشي الهنوري. الصاد دخل احسن منه. واش هذاك l'attaque اللي كان عند جديدة راه كان مزيان. l'attaque كنت يلعب بالدار. السبزاري كان لعب مزيان. باش حنا ماجي اللي لعب مزيان اخويا. ماجي كان مزيان، فارس كان مزيان. لا رياض فارس هو كان مزيان. العرجون لعب ماتش كبير. واخا ما كانش معاه اليوم الحسناوي. العرجون دار ماتش كبير، والهدودي بجوج داروا ماتشات كبار. حمزة اسمح لي اخويا، حتى بيساك حتى هو كان مزيان. شي الهدودي والعرجون c'est normal يكونوا مزيانين اليوم، لاعبين واحد الفرقة اللي كبروا فيها وولادها. اش يقولوا في راسهم، اش يقولوا دابا راه حنا باقي نلعبوا دابا في فرقتنا، على حساب هاد اللعابه اللي كاينين دابا. ماشي بوده ولا العرجون، ماشي des choix meilleurs. برافو الراس ولا هدودي. برافو، باش ما نكذبوش. عنده الحق سعيد، ماشي des choix، ماشي des choix meilleurs عليهم هما. c'est normal يديروا ماتش كبير بزاف. ها هو واحد tacle دار الهدودي قبيلة راه مع فرقه اخرى خضرا ما يديروش كاع. وجو deux passes، وجو deux passes. لا مزيان ملي جبت هاد النقيطه هادي اللي عطا بوغري، اللي عطا بوغري. لا بلاش مزيان ملي جبت هاد النقيطه عطا لساخو الهدودي من بعد. وحمزة راه عارف هادشي، الهدودي ما تبروبوزاش على الراجل. bien sûr بجوجهم حتى العرجون ما تبروبوزاش على الراجل. بجوج العرجون، بجوج. bien sûr كانت la priorité الراجل، بجوج العرجون وجايين libres. احتراماتي لهدودي على راسي، الهدودي احسن معاهم. العرجون مع بوده. ملي مشى لك مقدام كنتي تاخذ هدودي و déjà لعب معاهم، شوف ما كيلعبوا مع بعضياتهم. وربحتي به تيترات الهدودي، مالك الهدودي. راه كان عندك حركاس والهدودي ومقدام، مشى لك حركاس ومشى لك مقدام، بقى عندك خفيف اللي جبتي داك العام ودير معاه الهدودي. على الراسي c'est un choix ضعيف. هو اللي حداه حمزة choix ضعيف، وهذاك اللي حداه تا هو ضعيف، وهذاك اللي حداه تا هو ضعيف، واللي كاين في ال banc de touche اضعف منهم لا بالدي، وكاين واحد باقي كاع ما شفناه تا هو ما عرفتش غنحكموا عليه، باقي ما شفناهش، غنبانوا بحال حتى حنا. لا والله ما تنهاجمهم اخويا نبيل، كنشوف حنا كندويو على داك الشيء اللي كنشوفو اللي هضرنا عليهم دابا تنقول لهم بحال هكا، هادو كلهم ضعاف. هاد الاجانب بعدا اللي عندنا كلهم ضعاف. شي هاد الاجانب كما قال حمزة كل شيء. شي هادو لعاب ديال deuxième choix نبيل راه واحد لاعب مع الفراج، لعب مع الشادي وما بيديو، ما يستحقوش يلعبوا في الراجل، يعطيو لي 4 ماتش 5 ماتش يكونوا مزيانين والله تيسكتوني، مابقاش نهضر عليهم انا. انت دابا حسوا بهذاك ال tenue اللي لابسين خرجتي بالنسبة ديال 50% من الصراع ديال البطولة. واخا. صراحة ما عندناش ما نخبيو صاحبي، ما عندنا ما نخبيو صاحبي، اش غنبداو نكذبوا على بعضياتنا صاحبي. احنا ديك العام كنت اكبر المتفائلين، انا تنقول غادي نجيب ما من فم السبع. عارف كانوا عندك اللعابه، انت عارف اشنو، عارف اش كنشوف وعارف شنو كاين تما. دابا شنو كاين اخويا نبي؟ عيينا من موتيفيو في هاد ال groupe هذا ونقولوا لهم الدراري زيدوا، الدراري خدموا، دخلوا معاكم الدراري الجداد، وراه عندكم باش، عندكم فرقه كبيرة، عندكم لوغو كيخلع، عندكم جمهور قد ما مايلو، ولكن ماش كاينه الفلوس، اشنو بغيتو؟ واخا واحد السؤال صغير، الكره ما كايناش. باش ننهيو النقاش، واش كاين امل؟ واش ملي كيوقع بحال هكا وكتفكك فرقه، مابقاوش نتائج والكره ما كتبقاش دايرة في واحد الفرقة اللي كانت دايرة قبل، واش كاين امل على ان هاد الفرقة بهاد اللعابه يعاودوا يرجعوا لل niveau ديالهم اللي كان؟ واش كاين امل ولا ما كاينش؟ كاين امل واحد بشرط. الحقيقة بغيت الحقيقة، ما تكذبوش عليا. بشرط يمشيو شي 5 لعابه ويجيب لي 5 لعابه مزيان ومدرب مزيان. الله يسهل عليك. واش كاين امل يا حمزة؟ كيف ما قال سعيد، خصك تقوي المجموعة ديالك اخويا نبيل. au moins خصك تليبيري واحد au moins كيف ما قال سعيد 5 6 joueurs اللي كاينين تمايا. الاجانب كلهم عندك كتضيع فيهم اخويا نبيل، كلهم ضعاف، حتى واحد ما يستاهل يلبس tenue ديال الرجاء فيهم، حتى واحد ما قدم الاضافة فيهم. عطيني واحد اللي لعب معاك ماتش مزيان اللي هو ساخو، والماتش اللي دار معاك مزيان راك خسرتي فيه 2-0 مع الجيش. الماتش الوحيد اللي بدا به وكان حسينا به زعما كان وكل شيء. وكيف ما كيف الامل، كيف قلتي اخويا، الامل، انا بغيت الامل كل شيء في يد المجموعة نبيل، ديما تنقول لا الكره، لا اسمع لي، ماشي ما كدويش على المجموعة، اسمع كدوي على تاريخيا الكره. واش كاينه فرقه كتفكك وكترجع غادي تعاونها ب les choix، غتعاونها ب des choix صحاح، غتجيب لها لعابه مزيانين اصاحبي وغيفيقوا وهادو غادي بزمن راه هما اللي كانوا مزيانين اصاحبي العام اللي فات. شي الا ما جلسوش مع بعضياتهم وصفاو بيناتهم نبيل، راه كيبان لك كاين مشاكل في ال groupe، كيبان لك كاين انقسامات، ما بقاش داك الصفا، ما بقاش راه كتبان اصاحبي. انا ما تنبغوش اصاحبي نبداو ندويو في الخاوي اخويا نبيل، وان كتبان كل كيجر بلاصتو، فهمتيني؟ ديك الروح اللي كانت داك العام وداك l'engagement اللي كان مع الفرقة ومع الجمهور ما كاينش. حتى داك العام اصاحبي راه كنتيقوا فيهم اصاحبي مهما كانت الظروف اخويا نبيل، كنا كنتيقوا واخا يخسروا، ما خسروش، واخا يديروا شي تعادل مثلا، ولا شي كانوا داروا واحد شدينا نهار اكادير مثلا، سلسلة ديال الانتصارات فيها 12 ماتش اخويا نبيل، ولا ما عرفت شحال، لا بقيتي عاقل عليها ب la Coupe du Trône ديالها. جات واحد الوقيته تعادلوا مع اكادير وتعادلوا مع بركان في بركان، وبدا كيشك شوية في الاول نبيل في l'aller، فهمتيني؟ بنادم في l'aller وبقى بنادم، بقينا مامنين، لانه كتشوف واحد un fond de jeu، كتشوف طريقه كتوصل بها، كتشوف استحواذ، كتشوف اللعب، كتشوف l'ADN ديال الفرقة، كتشوف اللعابه باغيين، كتشوف بيوت، كتشوف قرارات ديال واحد السيد تما ما تيضحكش. واحد الوقيته ولينا كنستغربوا كيفاش الزرهوني اللي كان بال forme كبيرة هو اللي هز فرقه ب l'aller، هو بركو، وشفنا علاش، شفنا بان موهوب كيدخل هو وبن عياد كيديروا الفرق. oui شفنا كيفاش مبارك طاحت ال forme ديالو، جلسوا لعاب زريده، كان مشعازي، كان واقف على ال forme ديال كل واحد، فين ما كطيح كيدير لك واحد la forme du moment، كل واحد كطيح كان كيحترم بزاف. زيمباور قال لك قدر يرجع، ولا كانت هذه واش هضره قريت عليه شوية، قال لك لا رجعت، قال لك بالعكس ويرجع بهاد les choix، خلصوا لي اللعابه ديالي كاملين وجيبوا لي لعابه اخرين مزيانين ونقدر نرجع الراجل. كيفاش لا هذه هضره خاوية سعيد. هو ال salaire هو اللي ال salaire شي هضره وحتى شي حاجة ما رسمية اخويا سعيد، ما كاين اي حاجة كتشوفها اخويا سعيد هضره ديال les réseaux sociaux، ما كاين شي حاجة اللي رسمية خارجه من عند المسيرين ديال الرجاء راه ما كايناش اخويا سعيد. لا وكيدوي معاه حمزة، كاين شي حاجة سولتي شي مسير ديال الرجاء على زيمباور عطاكم اجوبه على زيمباور ما بغاش يجي الرجاء، ولا علاش ما نجحاش المفاوضات على مع زيمباور؟ المهم دوي معاه حمزة، حتى حاجة ما كاينه رسمية اخويا نبيل. كاينه الهضرة ديال رسمية رئيسيني، كاينه الهضرة ديال الفيسبوك وكاين لا فهمتيني، حتى حاجة ما كاينه. وتا لا كان غيرجع هاد السيد، تا لا كان غيرجع هاد السيد ما خصوش يرجع في هاد الظروف هاد. صافي هضرنا عليها، ما خصوش يرجع في هاد الظروف. خويا حمزة les choix ديالو ضعاف اصاحبي، اش غيخرج لك منه هاد زيمباور هذا، اش غيدير لهم حمزة خويا؟ كما قلت خليه يعتصر. شوف شنو هو عندك ما دير من هنا الميركاتو، دير حل لراسك. هلا لا كنتي مدرب الرئيس ديال الرجاء وتتغير على الفرقة وعلى داك الجمهور ديالها، سير اخويا قلب على مدرب ولا خلي شي مدرب ود الفرقة وجيب لي لعابه صحاح، راه تابعك Champions League، تابعك هذا، باقي عندك 3 ماتش اللي ماشي ساهلين. انت عندك ماتش مع المنافس مع بركان في terrain، ها هو ماتش الجاي على الحد. وبهاد ال niveau راه اسمح لي غدير مع بركان دابا، يلاه تخسر بحال هكا. تمناو راه كره عندهم دابا، لا بغاو فرقه ديالهم تنوض، راه باين. شوف بلا ما نغطيو الشمس بالغربال، اللي خاصو يتحيد خاصو يتحيد، خاصو يبقى. هاد الفرقة راه ماشي حنا نهضروا عليها، راه تاريخها والقابات يهضروا عليها اخويا نبيل. صافي حيدوا بركة من السينما كما تنقولوا. الراجل راه بهاد ال niveau راه كان الجمهور اليوم ما تلقى شي كارثة عاوتاني. oui نهضر معاك، ربحتي deux matchs، احتراماتي الجديدة اللي داروا ماتش هما مزيان، عقلتي الدراري قلت لكم لا مشيتي ضيعتي نقطة من هذا ال virage هذا، راه ما غادي تخرج رسميا من وانت دابا بديتي اخويا نبيل كتبعد، انت بديتي كتبعد دابا، بدات تبان لك الطريق طويلة عليك دابا. واخا نمشيو حطوا التشكيلة الحصيلة ديال الشطر الاول. الفتح هو الفرقة الاكثر تسجيلا في هاد البطولة، هي اقوى هجوم. ولا كنت بركان راه الفتح هي اقوى، والله حتى فرقه مزيانه الفتح، 3 buts. فرقه مزيانه ومدرب عندهم تبارك الله سعيد شيبة، الاستاذ سعيد شيبة. oui والصماكي هو تفرجت فيهم برافو. والصماكي هو الهداف 7 ديال البيوت. bien sûr الفرقة الاكثر استقبالا للاهداف هي المحمدية. سماكي والحراق غادي مزيان، واخا الحراق هو اللي ضيع طنجه في الماتش الاخر contre جديدة، مع جديدة. oui كان طنجه تخرج رابحه في هذاك الماتش، كون غمشى في ال contre شي deux fois كان خصو يعطي l'attaquant وضيعها هو ومشى تماركات عليه. الحراق مزيان زعما، مزيان تبارك الله، لا هو لا الغبرة لا عاد زيد الدعائم اللي جاو راه مشاو جابوا النعمة. وسيناو مع الوعد دينا، سيناو مع الوعد كيتفاوضوا مع العو وكاليفا ومحسين او عاد البهجة. يعني راه طنجه كتصحح في راسها مزيان. هادشي اللي بغينا. الفرق الاكثر استقبالا للاهداف المحمدية 37 ماتش في 15 ماتش، يعني بمعدل تقريبا شي 8 البيوت في الماتش ولا شي 9 البيوت في الماتش. عندهم moins 29 ولا شحال؟ moins 20 moins 30 يمكن دابا moins 30 35 بيت. ماركين هما 7 30 7 ماركي 7 وماركي عليهم 37. moins 30 ماركي 37 عجبني 37 بزاف والله. ماشي غريب هذاك الشيء اللي كتعيش المحمدية اخويا نبيل، ديما تنقولها لك عندهم اكراهات صعيبة. فرقه تفرتكات شكون اللي باقي من ذاك العام؟ النخلي quelques éléments مابقاش. الفرقة اللي تحصلت على الاكثر شوية ديال الظل اللي كان عندهم محراب وكان عندهم الزمراوي وكان عندهم حمزة البهاش شوية في la défense. عاد الجول كان مزيان اللي كان مشى لمكناس برحو، واخا ما بداش مزيان مع مكناس. ترى كان عنده 3 ديال الجوال وكان موطيع وكان الحرار زعما هادو اللي كان فيهم الضوء. وكان عندهم بولكسوت وكان عندهم المترجي وكان شحال كان عندهم ديال اللعابه. la possession de balle في هاد الشطر الاول عندما كانت عند الوداد ب 61%، bien sûr مع ال style de jeu ديال موكوينا، مورا من الراجا ب 58.4%، مورا من les FAR 58.3%. donc هما هاد الفراقي باقيين مخرجين عينهم في la possession de balle، ما باقي كيشدوا دوز هادشي ديال ال expected goal وهادشي ديال الحصيلة اخويا حمزة. الحمرات اسفي 6 الحمرات، oui طنجه 44 صفرة هما الاولين في الصفرات. طنجه عطينا الصفرات. المهم تعطيونا التشكيلة الدراري ديال تشكيله الشطر الاول اللي كيبتي مع اش كدير سعيد؟ لقيت التشكيلة ديالي اش بغيتي عندي؟ اش كدير التمارين ديال حتى القيس التشكيلة ديالي خصني نسيتها ما الهضرة بزاف نسيتها. واخا نعطيكم بعدا التشكيلة السميت اللي اختارينا في كل poste. فالكوال اختارنا محمدي الخياطي فخر الفليلي شهاب وبوناكا. المدافعين حركاز خفيف الرامي انريكي دايو صوابع السال وبشريفه. Les arrières droits المنعوت بوكسوت والضاوي والعميرات. Les arrières gauches المالكي كارنيرو المساوي بوشتا والشماخ. Milieu terrain حريمات كامارا الزحزوح الساخي الزمراوي العرجون المرسلي السهل البوشقالي صوان وباش. ف l'attaque مهري الزرهوني مايلولا الحراق الغبرة الضحاك السماكي الفحلي كمال كاتي بابا الهنوري ومولوع. المدربين الشعباني موكوينه بن هاشم زمرات شيبة وعبوب. حمزة بورزوق حمزة بين لي حمزة بين لي اخويا شي تشكيله تنسيك في هاد الراجل اخويا عصباتك لينا هاد الراجل. سير عطينا اخويا شي تشكيله بسالي راس. واخا خويا غنبداو بحراسه المرمى. ولكن بلاتي تسمح لي حمزة بقاطعك. زيد. ولكن شي لعابه اللي ما كاين لا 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 ولكن شي لعابه اللي ما كاين في التشكيلة واخا نجبدهم واخا ما كاينينش في هادو. انا عطيتك انا قربتك صافي سير اخويا. باش نقول صافي السميات اللي درنا هنا اللي قلنا اللي عزلنا هما السميات الاكثر توجها حسب الاحصائيات ديالو في les 15 ماتش. صافي ندير خديه ولي انا بلا ما نشوف. عندك واحد اخر في الجعبه ديالك في الجعبه وكاين خصو يكون من الجعبه نبداو من سير اخويا حمود. حمزة عندي في gardien de but محمدي bien sûr منير محمدي. منير المحمدي منير الكجوي. باش تلعب بعدا عافاك اسمح لي باش تلعب 4-3-3 4-3-3 زير كجوي. في l'axe central عندي حركاس والعسال. حركاس والعسال OK. عندي في l'arrière droit عندي بولكسوت. بولكسوت ماشي منعوت. كنت باغي نحيدو المنعوت على هاد ال forme هادي ديال هاد جوج ماتشات الاخرين. بولكسوت l'arrière gauche كارنيرو bien sûr. كارنيرو. Milieu terrain عندي فيه ثلاثة. عندي حريمات bien sûr المايسترو. عندي زحزوح والزمراوي قدام. Oui trio de l'attaque. Trio ديال l'attaque عندي الضحاك à droite. Oui مهري à gauche. الله. والهنوري en pointe. الهنوري الدور 10. تا دار البطولة. عندي واحد التشكيلة مساليه راسها. وعندي اسمحوا لي عندي الاحتياط. خلينا الاحتياط لك اللعابه ديال ديهم ليا بلا خليها حتى الاخر نقولوا الاحتياط. لا قول لي بغيتي انت. في الاحتياط عندي كحارس ثاني الخياطي. عندي المنعوت الصوابي البوشقالي اييه الساخي مولوع والفحلي. مزيان مزيان. وشكون المدرب؟ المدرب الشعباني bien sûr. تحية للشعباني اللي كيدير بداية. انا بدا بال coach انا. انت بال coach coaching هو موكوينه. موكوينه سير موكوينه. تمرقتي من الاول. لا موكوينه بالعكس. لا موكوينه زعما باين فهمتيني. في ال gardien نمشي مع حمزة انا. المحمدي اللي يستاهل تيدير ماتشات مزيانين. المحمدي deuxième gardien ديال l'équipe nationale. Oui المحمدي نقول لك اللعاب والاحتياط ديالو. المحمدي هو اللي عنده اكثر clean sheet في البطولة 9 والاحتياط ديالو بن عبيد. 9 المحمدي والاحتياط ديالو بن عبيد. بن عبيد هذاك الشيء. بن عبيد انا داير بن عبيد اخويا. انا ما درتش بن عبيد. انا بن عبيد. ممكن المهم دير الاحتياط ديالو بن عبيد. في la droite انا درت هادو اللي عطاني نبيل في la liste. فهمت. ما خرجتش على la liste. حيت بن عبيد مازال الخياط. في la droite غادي ندير بولكسوت. زيد. في la gauche ندير سميتها لا ديال البركان المساوي. OK. في la gauche غندير حركاس ودايو. حركاس ودايو. زيد. Milieu terrain. Milieu terrain لعب بجوج. لعب بالساخي وحريمات. قدامهم الزمراوي. في la droite غادي ندير حمودان. في la gauche زحزوح. En pointe غادي ندير سميت ديال من واحد لاعب يلاه مشات ليا السيد مشطار فين كيلعب؟ انا قيدتو دابا تيلعب في ليبيا في المغرب فين تيلعب سميتو قلنا الفرقة تما الكسان الفرقة بسم الله عليك باش عارفك ما عارفش l'attaque. لا هذا ديال توارقه الضحاك. انا درت هذاك قبيلة الضحاك ما تيلعبش en pointe تا بغا يدير يقدر يلعب. المهم عندي ثلاثة هادو في l'attaque الضحاك وزحزوح بداو تناوبوا عليك حمزة عادي. الضحاك وزحزوح وحمودان مزيان صافي. احتياط ما تلعب الاحتياط نديروا احتياط. الاحتياط نديرو احتياط اخويا حمزة. هو دار الاحتياط في الجول، قال كامل العبيد. بالعبيد هو اللي بان ليا، فهمتني؟ شي الاخرين الاحتياط مزيانين. لا، في الاحتياط غادي ندير في la défense غادي ندير بوطويل ياك، غندير في milieu terrain غندير زريده، وغادي ندير المرابط. Oui، مرابط كان مزيان بصح. وغادي ندير واحد ديال اسفي العميرات، ونزيد معاهم النجاري ديال الراجا. مزيانه فريق زعما تقدر تنافس. هادشي اللي عندي يعني. كاس التميز تنافس. نقدر نقول يلعبوا titulaire، نهبط منهم شي جوج وندخلوا les remplaçants نبدا بهم، فهمتيني؟ انا قادر تكون في التشكيلة الاولين، ولكن الموجود عندي الاخرين يبداو من الاولين. وان شاء الله خويا سعيد كاس التميز تجيبو. ونسينا اللعابه راه كانوا مزيانين. Bien sûr، حنا اللعابه قربنا شوية وصافي، فهمتي؟ وتحية لزكريا عبو اللي دار ماتش كبير اليوم، وتحية على la gestion ديالو للماتش، وكيفاش قرا الرجاء بطريقة جيدة، وعرف كيفاش يربح الرجاء، وعرف كيفاش يسيطر على الرجاء surtout في la deuxième mi-temps ويسد عليهم منافذ، ما خلاش ما حسيناش بالرجاء قريبه باش تسجل ولا عندها فرصة باش تسجل. تحية للمدربين الشباب كاملين اللي كيبصموا على بداية موسم كبيرة، لا هو لا الزمرات لا بن هاشم تبارك الله اللي بغيت نشيد به كبير، عند اشاده كبيرة. سعيد شيبة بن هاشم خلاص سعيد استاذ ديما تنقولها لك، غير هو بن هاشم تنشوف الطريقة كيفاش المترابطات اللي ولات، كيفاش ديك السلاسة اللي ولات في اللعب، ولات كتشوف الزمامره صعيب تربحها في ال terrain ديالها، ماشي هكاك اخويا سعيد. حتى في طريقه اللعب ديالها كيبان لك هذاك الشيء اخويا سعيد منظم وموجه، ولا ما داس ولا ما نجحش ال plan A كيدوزو لل plan B، وكتشوف كيفاش اللعابه كيفتحوا دوك الممرات ديال التمرير، وكيفاش هذيك la mobilité اللي عندهم اخويا وديك la permutation، كيبان لك هذاك الشيء. حتى les phases arrêtées كيفاش كيلعبوهم اخويا سعيد من ال centre، حتى من ال centre اخويا سعيد، يعني كتبينك على انه كاين اجتهاد كبير، كاين خدمة كبيرة، الناس كتفرج، الناس كتحسن من راسها، الناس باغا تحسن من الاداء ديالها حتى هي، ومن حقهم اخويا نبيل حتى هما يحلموا، حتى هما يلعبوا البوديوم، حتى هما من حقهم ويكبروا الطموحات ديالهم ويلعبوا des compétitions africaines اخويا، راه من حقهم، ايوا هذاك الشيء علاش تنقول لكم راه ما بقاش فرق ما بين كبير وصغير، كبير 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 بكورتك دابا. خويا حمزة هذه متفق معاك، هذه راه ما كاينش في المغرب، كاينه في العالم كامل دابا، فراقي الكبار. الا انت كبير خصك تكون بنفسك، خصك تكون ديك عزيز، ما ترضاش بان اي واحد يجي يلبس ال tenue ديالك، ما ترضاش بال tenue ديالك اي حاجة دار فيه، ما ترضاش بزاف ديال الحوايج. اما كنتي كترضى صافي راه ما تبهدل. اما باش ترضى بال qualité joueur بحال هذيك ضعيفة تلعب عندك وترضى بهذوك المستويات اللي كتقدم اخويا نبيل، راه هذا غتحصد هاد النتائج، ما غتحصد حتى شي حاجة اخرى، حتى حاجة ما غتحصد. ايوا حنا غنشوفوا اخويا في الشطر الثاني شنو غيوقع في هذا الشطر الثاني، المفاجآت غنقول. وتحية لهاد اللاعبين هادو اللي قلت لك اخويا نبيل، malheureusement ما كنقدروش نديروهم لانهم الفرق الكبار مسيطرين على مسيطرين على الاضواء، بحال par exemple بوشقالي الزمامره، بوشقالي داك الدري ديال توارقه اللي كيلعب sentinelle، مشات ليا السهل عليم ديال الكره، جديدة تبارك الله، جديدة تبارك الله قبيلة بابا وماجي، هادو راه تا هما راه des joueurs كيديروا la différence. مفيد في توارقه تا هو مفيد في توارقه، والقائمه طويلة. اسفي تا هما اسفي عندهم لعابه زوينين، ما بقاوش الخلاط هو المشكل. اللي ضرب هذاك اللي ضرب واحد مولوع برا في première mi-temps فين ضربات في poteau. لا ماشي مولوع، هذاك كيلعب باقي صغير تبارك الله، يعطيك الصحة خويا سعيد. ما بقاوش الناس، ما بقاوش كاينه واحد المغالطة كبيرة، كيبقاو يدوزوا لينا، ولا حنا بعض المرات حنا كندويو فيها كنقولوا لا راه ما بقاوش، لا les talents كاينين، الخدمة اللي ما كايناش. الوداد والرجاء ما فيهاش الخدمة. سير اخويا، سير الفتح، سير التوارقه، سير السوالم، سير الزمامره، وسير تشوف الفتح، سير تشوف هاد البوشقالي هذا راه 21 راه 21 عام. هاد البوشقالي هذا راه كيفاش خرج من les FAR، ما عرفتش كيفاش خرج البوشقالي. راه اللي قلنا على خيري ونقولوا على الزمراوي ونقولوا على البوشقالي ونقولوا على اللي كيلعب excentré في السوالم، هذاك الخلوي. على واش هاد الناس هادو ما كانوش كيشوفوا؟ خلوي هو les VAR تلقوه. واش هاد الناس ما كانوش كيشوفوا؟ والخلوي كان كيعجب في les VAR. واش نتوما كان مزيان في les VAR خلوي. واش ما بقيتوش كتعرفوا تشوفوا la marge de progression اللي كاين عند اللاعبين ولا ما بقاش؟ ما فهمتش داك بوشقالي هامش التطور ما بقيتوش تفهموا فيه. دابا هذاك البوشقالي شكون اللي غيزيد وشكون اللي ما غيزيدش؟ les VAR عندهم milieu terrain ما يلعبش في داك ال niveau. والله تيدير كرافاطا بالله تنقول لك اصاحبي عليم ديال الكره والله ما تاخذها ليه من رجلي. اذكى لاعب شفت في الزمامره. عاد تبارك الله وليد دار اللي دار ماتش كبير تا هو. حتى في الماس كاينين دراري بحال هذاك هرماش اللي تنهضروا عليه. واخا لا ما مدوزش عام كبير. ما هرماش تبارك الله عنده les qualités. وكاين الزمراوي في الوداد ما بداش مزيان. الزمراوي دابا هو اللي هاز الوداد. وكاين الزمراوي في الوداد اقوى لاعب في الوداد هجوميا هو الزمراوي تبارك الله. اللاعب اللي كيدير la différence، كيدير la différence في الاول باش نفيقوه. هو فاق ودابا طلعوا ليه الشابو. لا حمزة انا ثقة انا داك السيد مامن به فاش كان في المحمدية وغنبقى مامن به حتى المحمدية. راه كان تيعجبني بزاف ولكن فين جا الوداد تنقول لهم ال niveau ديالو ما قلعش مازال خاصو الوقت، ولكن فين تيكون مزيان تسكت ليا فمي. برافو عليك اخويا حمزة. انا مع اللعابه كاملين اخويا حمزة. فراقي بحال الوداد بحال الرجاء راه اللعابه هاد الوقيته هادي انت كتشوف وانت راه طايح في هاد المشكل. راه اللعاب كيعجب لك وخصك تبقى مرة تقرص ليه ودنيه. راني متفق معاك. راه يمكن حتى les choix اللي كتكون ضعاف كتخلي parfois des joueurs اللي كيبانوا لك ما عرفتش واو لا تيبداو يبانوا لك متالقين في الوقت لانك انت دوزتي لعابه قوى من هذاك الشيء بمليون درجه. ما يبانوش كاع قدام ولكن ما يلعبوش معاهم. ما يلعبوش. نعطيك exemple اخويا. راه هذاك العام دابا انت par exemple حنا par exemple كندوي على الوداد دابا واش كاين شي صانع العاب غيلعب مع حسوني تما؟ حنا ما كنروجوا حتى شي اسم اخويا نبيل وديما حنا بعيد على هذا الشيء اخويا نبيل باش يعرفوا العشرة ديالنا. حنا ما صاحبنا حد ما كنعرفوا حد ما عندي حتى شي واحد ما كندوي مع حتى واحد في التليفون. ما يقدر حتى شي واحد يتحكم في داك الشيء اللي تنقول ولا يوجهني ولا يحاول ياثر عليا ولا شي حاجة. كنقول هذاك الشيء اللي كنشوف مقتنع به. تنحاول ندير اسقاطات اخويا نبيل وكنشوف مقارنات وكتشوف بعينيك، كنشوف نوعية اللاعبين اللي لعبات وكنشوف الاداء اللي كانت كتقدم وكنشوف كنحاول نقارن. وخلق المقارنة لا تجوز اصاحبي، لا تجوز الله. وتلقى راسي راني بعيد باقي بعيد الصراحة، راني بعيد. والله يلا خا نبيل ختم لينا. يلا thank you mister سعيد، thank you خويا نبيل خويا حمزة داربيل. نعاود خصي اليوم سبوره، نعاود نقولوا الله يجيب الشفاء. امين يا ربي والله العظيم. لا تتفاجئوا علينا اخوتي عليكم. اشرف ترى هاد العشرين تهز ليا صبعك، ترى ما العشرين انت بوحدك. اشرف خويا الله يحفظك، السلام عليكم. شكرا نبيل. انت شوف راه خلقتي ما عندنا. تحية للعشران، تحية لاشرف المزوج وحمزة الغزالي، الله يحفظكم وشكرا على التعاطف ديالكم. الله يحفظك والله يشافي الوالد. حمزة ضرب شي انت واحد اللبيسه اليوم ديال النوال كارفاخا راه ضارب بحالك، خاصو الكحل الفوق ضربها الكحل سريويل هو هذاك والله ما كذب عليك والله العظيم. شنو دابا انت من الصباح انت تدق عليا Merry Christmas، تتضارب Merry Christmas ها نوال. فهمني دابا اش تقول لي بحال الامريكان عارف يجي واحد كوليا واحد بيرمي كولا جي واحد كوليا الحمزة شي بابا نويل يكون. كناش لبسناك اللبسه اليوم ديال سانتا، لبسها سعيد لبسها والله تلبس عادي. شوف احنا ماشي نامنوا بهذاك الشيء ولكن ما نضحكوا ولا بابا نويل شرشابين لبسوا دابا. انا هو الطقوس ديال داك بابا نويل، اما تتحط ليه الحليب سعيد وكتحط ليه الكوكيز، كتحط ليه الكوكيز والحليب حدا ال cheminée وكيجي هو كيجي هو كتخلي ليه واحد الرسالة كتقول ليه تخدموا ولا لا واش لعبه هذه ولا هما راه عند بالهم عند اش من ديال بصح، هما عند بالهم راه كيجي بابا نويل ديال بصح بالليل فيكون كيحط لك الكادوات تياكل هذاك الكوكيز تشرب الحليب تيكونوا ناعسين وهما زعما تيشرب هذاك الكوكيز تيشرب هذاك الحليب وتياكل هذاك الكوكيز وتيخلي لهم les cadeaux. والدراري باش كيعرفوا باش انت غتقول لي وباش تعرف les cadeaux. انا حفظتها مع بنتي بدات ربهم راه انت سعيد بابا. مانويل، عرفتي؟ فرنسا. كملها، فهمتي؟ فهمني يا اخويا. واعر هذا، ولكن الثاني ديالو ما حافظوش. الثاني دخل معايا للصعب من اخر وقت، هذيك الاولى ديال صافي انا متعوج. يلا شكرا. المهم الحلقة الجاية ان شاء الله راه غادي تشرحوا لي الكوكيز والحليب الكوكيز و Père Noël شكون هو والو سعيد واش عارف كاع هاد العجب هذا، الله يعطيه صحيحته. المهم عشان الحلقة الجاية ديال غتكون راس ديال راس العام، غنجيبوا الصناجي وغنجيبوا الداوود. والله لا راس العام. ها نجيبوا لكم هذيك سميتو، هذاك قلتي غير هذيك الدري ديال ولد المصباح. لا الشاب عز الدين. لا لا، الله يرحمه مسكين، راه مات ما كناش عارفين. الشاب عز الدين اللي تصوت لي حدراب. راه ميت مسكين، الله يرحمه. الله يرحمه. وطع عليه الضيف. شكرا العشاء، نتلاقاو في الحلقة الجاية ديال راس العام. تشاو.